كمان لو أن اليوم الخارج من مانشستر يونايتد مولود والباقي أو الداخل مفقود. سألت نفسي السؤال، طب هذا الشيء ليش يصير؟ فلان قال، فلان عاد، فلان ده مسمع. ايه رأيك لو نجيب بوجبا واسم كبير ونعمل بوجباك، هاشتاج بوجباك. تحس ان مانشستر يونايتد في لحظة ما وكأنه بياخد قرارات اللي انت ممكن تشوفها تريندينج على تويتر. صار في إخفاقات، المدرب بدأ يشك، المدرب سمعنا كلام قاسي بعد المباراة، المدرب لما اجتمع معاه الرئيس اللجنة الفنية أو رئيس الاتحاد قال كلام وحش عنا، والكلام هذا نقل لنا عن طريق شخص آخر، فيبدأ في شيء ينفك ما بين المدرب وما بين اللاعبين، يصبح لما يجي المرة الجاية يحاول أن يحفزهم لا يلامس نفس النقاط. لو حنمشي رينار ونجيب مدرب في الدوري فهو إنزاجي مش جيسوس خالص، لنفس الفكرة بتاعت مانشستر يونايتد. هو المدرب ده كويس في إيه؟ اللعيب ده كويس في إيه؟ وأنا محتاج إيه؟ أنت رايح، طب ليش إنزاجي بالذات؟ أنت رايح كأس العالم تلعب جيم ديفنسيف أكتر. أوكي. يعني نبقى متفقين. قل لي بس كلمة أحبك واترك الباقي عليا. شفت أنا بالليل حلو إزاي؟ مش صوت. ما أنت بلاقيها عندي. أنا ما أجيش صوت. ما أنت بلاقيها عندي كلمة أحبك. والله. أحس كذا أصلا ما حتستسيغها مني يعني. واترك الباقي عليا. قولها بنظرة، ما تقولهاش. عبد المجيد عنده إجابة للموضوع. أي. قولها بنظرة عيونك. الله. خذني يا عمري هدية. ده واحد واقع. ده واحد واقع. بص واقع. طب دندنها، صوتك حلو والله قبل شيء وانت في لا قبل نشغل المايك. احتراما لعبد المجيد يعني حأسيء لمسيرة فنان كبير يعني. بس واضح انك الشتاء تهيض مشاعرك. هو مشاعر الناس كلها مش مشاعر انا الواحد، بس بالليل كده عشان كذا متفيها بالجاكيت. صوت عبد المجيد والعود. اوكي. هو بيقول بريحك مني بريحك دي سعودي. احنا عندنا نقول بريحك. اوكي. بريحك مني دي برضه ده لما ترفض تقول لي كلمه بحبك. عنده برضه اجابه عبد المجيد. بريحك مني خلاص. فيها تفخيم واغيب عن عينك. تدري وش اكثر لهجه سعوديه فيها تفخيم الحروف؟ ايه؟ كنت سولفت مع حقين الطائف. يمكن اكون حصل، بس انا ما اعرفش انه من الطائف. يعني ممكن جدا يكون حصل. بس عبد المجيد منين؟ ما ادري والله. استقع حجاز، يمكن جيزان، يمكن. ما اسال مين طيب؟ يعني اسال مين؟ لا سألني عن الست. اسال مين؟ سألني عن الست، لا تسألني عن عبد المجيد. شفت كيف؟ بريحك مني خلاص واغيب عن عينك. ما دام هذه رغبتك لازم احققها، وبطلبك اخر طلب، الله لا يهينك. قل لي بحبك حبيبي، خاطر اسمعها. واخر طلب، رغم انه لسه قايل اخر طلب من شويه، بس اخر طلب كمان. يلا ما علينا. فوزان تذكرتين يا اخي. اذكر لجانا يا اخي تذكر على الرجال كيف غير صف اول قدام. اذكر لجانا كيف غير موازينك. هاللحظه تكفي، على الاقل ابيك تذكرها. جمله جدي حلوه قوي. ليلتها كانت شمعة تضوي خدت بالك انت بالسعودي تضوي. ليلتها كانت شمعة تضوي بيني وبينك، يوم انطفت انت الهوى اللي هب واخمدها. كلام كبير. عندنا مهندس صوت ينفع صدى. اللي هو الصودا صوت ده اللي هو بيقول شعر يعني. حس انه بيدي الكلام معنى اكبر يعني. بالضبط. يعني هو الكلام كان عادي يقول شعر اصلا. بالضبط. بس والله فاجأتني والله. لا والله والله طلعت سميع. اقترح على عبد المجيد يسجل اغانيه على العود. كسبني، واكيد كسب معايا ناس تانية يعني. اللي هي اللحظه اللي قاعد هو والعود وقاعد هو بيمط في اللحن بقى ويجيبه شمال ويمين ويعمل في اللي هو عايزه. وهو صايع في الحاجات دي. طبعا صايع دي كلمه ايجابيه. صايع يعني ذكي، صايع يعني حريف. يعني شجردي. اللي هو يعني بيعرف يمسك اللحن ويجيبه كده ويطلعه كده ويمد هنا جامد. وهو قاعد هو والعود عظمه. يا اخي انا احس شكلي ممل وانا ما دخلت معك في الجو هذا. عبد المجيد؟ لا في الجو يعني انك انت تقول نص الاغنيه وانا اكمل النص الثاني، بس لعلي شكلنا كرنج. يعني لو انا قلت وانت قلت النص الثاني الناس ممكن تظن في نظن. لا بس يعني. وانت قاعد تتكلم انا واضح اني ماني عارف. بس لاني هذا النوع من الاغاني انا ما استمع. مو بسعودي انت. مو بسعودي.
ولا أنت مصري يعني. مو سعودي صدقي، مو سعودي صدقي يعني. حتى أنت ما أنت مصري. لا بس أحسني من زمان ما شفتك يا أخي، من زمان ولا كأني 5 ساعات معك. ربع ساعة تاني. مسافة السكة من كافدة لغاية هنا يعني. بس أوكي، بختبر ذاكرتك. متى آخر استوديو قبلها جمعنا؟ اذكر لقانا، كانت مباراة في ملعب. اذكر لقانا كيف غير سوبر إيطاليا. لا مش فاكر. بس أنا عملت دي ضجت على صدري جامد. بس كانت الهلال. بس الهلال وضمك في أبها والله ذاكرتك في العيد الوطني. ذاكرتك تعبانة والله. الهلال والشباب برضو بعد ما عملتها تاني الهلال أنا عمال أطرقع من الصبح. لو تجيب المصباح وتحكم ما راح يفيد. الهلال والشباب، الهلال والطائي في ملعب الشباب. الهلال اللي بعدها الهلال ثاني يوم تتوج في كينغدوم أرينا. في ملعب الهلال والطائي في ملعب الشباب. يس، دي لأن خلصت ملعب كام الهلال دي؟ كان ما أتذكر، بس فاز فيها الهلال. اللي مالكم جته الإصابة ذيك. ايوه انا فاكر، صح. أيوه. كان مالكم جات له الاصابه، وكان ساعتها داخلين على بطوله مهمه او على مباراه مهمه. كان داخلين على ايه؟ واتقال انه هيغيب فتره طويله، بس غاب فتره اقصر. طيب بما انه فتحنا السيره ذي، اكيد انت تتذكر بس الناس يمكن ما يتذكرون او ما يعرفون اول مره انا وياك صار بيننا تواصل. عادي اكيد انك تتذكر. في تواصل شخصي؟ لا تواصل كذا اول مره كذا الحديث صار متبادل. كان سبيس على تويتر. لا كان سبيس على تويتر. كان في كلوب هاوس. في كلاب هاوس؟ كان هاوس. سبيس على كلاب هاوس. ايوه. ثانيه واحده، ايام كورونا. كان سبيس على كلاب هاوس. انا نفسي اطلع صح مره واحده في القعده، انا عمال اطلع جرب حاجات يدك غلط الثانيه يعني. جرب يدك الثانيه يمكن تضبط. لا انا اشول. دي اللي المفروض تظبط معايا. دي هنا هنروح بعيد. بس كانت هذيك اول مره انا وياك نجتمع في مكان واحد. كلاب هاوس بس المحبه موجوده من قبل يعني. حبيب قلبي. كلاب هاوس ده 2020. كلاب هاوس ده كان التطبيق الرسمي لكورونا. الحجر لكورونا صحيح. ثم جه تويتر عمل سبيسات وقام قضى عليه. قفل شفت الفكره دائما يعني تنبت في مكان ويجي واحد ياخذها ويعمل تأتي الرأسمالية بالضبط لتقضي على واحنا نتفرج اليوم على المباراه. انا شفت الاستديوهات الماضيه اللي انت كنت موجود فيها، يمكن من اكثر اللاعبين اللي انت غدقت عليه بالمديح ويستاهل صراحه، اللي هو هويلاند. واليوم في المباراه قبل المباراه كل واحد من ياخذ حالات فنيه، فانت تتكلم عن هويلاند وانا عن هويلاند، فواضح ان اثنين ده فعل كتير وكيله سواء في الدوري السعودي. اثنين كلنا معجبين فيه. الموسم الماضي افضل لاعب في السيريا اي كان مكتوميناي، واضف عليها تألق أنتوني في ريال بيتيس وغيرها من النماذج اللي تقول لك ان كمان لو ان اليوم الخارج من مانشستر يونايتد مولود والباقي او الداخل مفقود. سألت نفسي سؤال، طب هذا الشيء ليش يصير؟ الجواب البسيط يقول لك بسبب البيئة. انه هنا البيئة ممكن تخرج أسوأ ما لديها. طبعا ما ننسى راشفورد، اعتقد انه يعني قياسا بالدور اللي مطلوب منه في برشلونة هو جالس يؤدي جيد، يعني يبلي حسنا يعني مع برشلونة، بس لسه محتاج وقت شوية الحكم على راشفورد. فلما نقول البيئة احنا كأننا كذا يعني نرميها على سبب عائي كلام بالضبط. فهذا دفعني لاني اسأل نفسي سؤال، طيب اصلا ما هي البيئة؟ وش اللي يخلي نقول النادي هذا فيه بيئة جيدة والنادي هذا فيه بيئة مسمومة؟ أنا توصلت إلى تفسير، قل لي إذا أنت تتفق معي ولا لا. أنه أنت مع الوقت زي أي تجربة إنسانية يصبح لها إيجابيات تصبح لها سلبيات. في بعض التجارب مع الوقت تصبح السلبيات أكبر لدرجة أنها تبتلع كثير من الإيجابيات. طيب وش اللي يخلي الوضع هذا مؤقت ولا دائم؟ مدى قدرتك على أنك تاخذ قرارات الصعبة. مرت فترة على برشلونة يمكن هي تقرب لك الصورة. تذكر لما كان يطلق في الصحافة الأبقار المقدسة على بيكي وكذا، وجود بيكي، وجود لاعبين تقدم فيهم السن، النادي ما يبغى يتخلى عنهم أو صعب يتخلى عنهم لأنه في صحافة تحميهم وفي عقود طويلة عملها بارتوميو وفي عقود بالضبط. الكلفة ماليا اصطدام بجمهور هي صعبة. فنحن غير قادرين على أن نأخذ هذه القرارات اللي ستقلل من السلبيات اللي جالسة تبتلع الإيجابيات، فبالتالي تخلق بيئة سيئة. لو ما كان ميسي موجود وأنقذ كثير من الأجيال كان ممكن النادي يروح إلى شيء أسوأ. يبدو لي أنه في شيء اليوم جالس يتشكل شبهها في ريال مدريد، أنه في لاعبين متضخمين بيريز في موقف أنه إما المدرب وسلطة المدرب أو سلطة النجوم، لو ما أخذ القرار الصح
وعشان كذا نتذكر قلت لك إنه اليوم قابلت صديق قال لي إيش رأيك في ألونسو؟ قلت ريال مدريد لو يلعب السنة الجاية أوروبا ليج أنا أتمنى ألونسو يستمر، لأن فشل ألونسو هو فشل لفكرة ستؤدي لاحقا أن اللاعبين ذولا حيصيرون أكبر من أي أحد، فبالتالي ستخلق هذه الأجواء السلبية القادرة على ابتلاع كل ما هو إيجابي في الفريق. يبدو لي أنه هذا اللي صار في اليونايتد، أنه صار في جو سلبي. تحس أنه النادي اليوم، يمكن أنت متابع البريمير ليج يمكن حتى أكثر مني، أنه البريمير ليج اليوم هو أكثر دوري جالس يتجه باتجاه الاعتماد على الساينس والداتا والأشياء هذه في الكورة. لو أقولك اليوم الأندية اللي موجودة التوب 6 في إنجلترا نرتبهم مين الأكثر ميلا إلى استخدام الأشياء هذه وداخلة في قراراته ومنهجياته، أنا أعتقد أن اليونايتد إذا ما كان الأخير فهو أكيد أنه ما حيكون الأول. فالقرارات تشعر فيها كثير من الارتجالية، لأنه قرار التعاقد مع زيركسي يشبه التعاقد مع هويلاند، يشبه التعاقد مع سيسكو، لاعب في فريق متوسط في بداية المسيرة عنده بوتنشل أنه ينفجر، وعندنا اعتقاد أنه بعد فشل هذا وهذا أن الخيار الثالث ولا الرابع ممكن ينجح، أو أنه ممكن نجيب لاعب أنجز كل شيء في مسيرته زي فاران وزي كاسيميرو وسيأتي ليضيف لنا شيء جديد غير عن اللي هو قدمه. ما تحس أن الاختيارات يعني كثرة تكرار الخطأ يدلك أن الاختيار هو ما هو مدروس، هو ما هو يعني مبني على أساس واقعي. وأكيد أنك أنت لما تأخذ قرار أنك تستثمر في لاعب فالمفروض أنك تعطي اللاعب هذا فرصة. أرجع أقول لك أنا تفسيري للسؤال العام أو للنقطة العامة أنه البيئة هي وجود سلبيات. أنت ما تبغى أو ما أنت قادر أو ما أنت مستعد لدفع تكلفة تغييرها، فبالتالي تبتلع كل ما هو إيجابي، فيصبح اللاعب اللي يطلع من هالبيئة ويروح لمكان، أنا ما بقول لك كل إيجابيات العالم ورود، بس إنه مكان طبيعي قل سوءا بالضبط، قادر على أنه يطلع لك نسخة مفاجئة منه زي ما أبهرنا هويلاند وزي ما سوى مكتوميني الموسم الماضي. أنت إيش رأيك في القصة هذه؟ هو أنت لو خدت التسلسل التاريخي، النادي ده كان بيتمحور كله حوالين شخص واحد، ودي أكبر غلطة. بس ما تقدرش تقول انها غلطه كبيره زمان، لان زمان كان هو ده النظام عموما، ان في ناس هم اللي بيدوروا النادي، زي ما ارسن فينجر مثلا كان في ارسنال، وفكره الفيجر بتاعه المدرب اللي بيطول سنين طويله وكل شيء بيتمحور حوله، وحتى لو في سكاوتنج بيبقى تحت المدرب، بيبقى هو المدير الرياضي والمدرب هو المانجر، مش كوتش، هو مانجر. الفكره جت ما بعد فيركسون بقى، ان فيركسون لما خرج في فراغ ضخم جدا حصل، والفراغ ده النادي نفسه ما ايقنش في اي لحظه على مدار سنين إننا محتاج نبقى نادي ذكي، نادي بيخضع لحقائق رقمية أكتر ما بيخضع لرومانسيات ومرجعيات شخصية، اللي هو فلان الرمز، فلان اللعيب الكبير السابق. مش يعني مفيش احتكام لشيء أنا وإنت وأي حد تالت يقدر يتفق عليه. احنا بنحتكم ليه؟ فلان قال، فلان عاد، فلان ده مسمع. إيه رأيك لو نجيب بوجبا واسم كبير ونعمل بوج باك، هاشتاج بوج باك. تحس ان مانشستر يونايتد في لحظه ما وكانه بياخد قرارات اللي انت ممكن تشوفها ترندنج على تويتر. عارف لو دخلت تويتر تلاقي الناس كلها تقول لك يا سلام، ما انا عايز ارجع ميسي دلوقتي يلعب جنب لامين يامال ووراهم بيدري. الناس كلها بتتخيل شكل هجمه واحده، وكأن المباراه بالكامل هي الهجمه دي، مش هنفقد الكوره، مش هنرجع ندافع، مش هنعمل اي حاجه من الحاجات دي. فتحس ان مانشستر يونايتد ماشي بنفس العقليه، او اللي بيديروه ماشيين بنفس العقليه، وما حسوش في اي لحظه ان احنا محتاجين مرجعيه اخرى. لان في حاجه كده انا كنت بسميها في مصر مجتمع الكباتن. مجتمع الكباتن ده اللي هو احنا لعبنا واحنا عملنا واحنا سوينا، فاحنا اللي عارفين. وحتى لو انا وانت لعبنا يعني ماشي، طبعا احنا لعبنا دي بنرسم بيها خط كده يفصلنا عن اللي ما لعبش. هل ده الخط الوحيد؟ لا، العنصريه لا تقف ابدا عند خط واحد. تعال نشوف في اللي لعبوا بقى، انت حققت ايه وانا حققت ايه، انت كنت في انهي جيل وانا في انهي جيل. ما نبتدي في الاخر نروح لغايه ما نحتكم في الاخر ان قمه الهرم هم الناس اللي حققوا جدا. والمفارقه الانسانيه ان كلما حققت اكتر كلاعب كلما قل احتياجك للتعلم، انك خلاص انا عارف كل حاجه، ده انا فلان اللي خدت كذا وعملت كذا وعملت كذا. هل لو انا بعد كل ده سهل عليا ان حد يجي يقول لي تعالى اعلمك؟ ندرة اللي بيعملوا كده. يعني واحد زي بالمناسبه اللي انت قلته تشابي الونسو، لعب في ليفربول، خد شامبيونز ليج، لعب في ريال مدريد، ولعب في بايرن ميونخ، إليت أوف ذا إليت، كريم دولا كريم.
بس الراجل لانه كان ذكي كفايه ولانه اتعامل مع جوارديولا في لحظه ما من حياته برضه، فبدا يدرك ان في حاجات انا مش عارفها. لحظه انك تدرك ان في حاجه انت مش عارفها دي لحظه مهمه جدا في حياتك. والناس اللي بيدركوا ان في حاجه هم مش عارفينها انا بثق فيهم. يعني الشخص اللي بيدرك مشاكل عنده وبيبقى شاكك اكتر انا اثق فيه اكتر من الشخص اللي عارف. تعالوا نروح بقى لرموز مانشستر يونايتد اللي هم ما فيش مرجعيه جوه النادي، فهم دول المرجعيه بره النادي اللي موجودين في الاعلام، كلهم ممتلئين تماما بفكره احنا كنا موجودين، احنا كنا عارفين. ويلا بقى نرجع للسير أليكس ويلا. قد فكرت وش كثر تحتاج للطبيعة تكون حولك؟ الطبيعة تتناغم معك في كل خطوة تخطيها وتصير أقرب لك، أقرب لدهشتك. هنا المسافات محسوبة على نبضك، وين ما تروح تلقى لك مكان، لأن الفرسان أقرب لأسلوب حياتك وأقرب لطبيعتك. NHC حياة نبنيها. باقات مفوتر تعطيك أكثر بعروض ما تتكرر. مفوتر 2 بلس سوشيال لا محدود مع بيانات أكثر. مفوتر 3 بلس باقة تضبطك بأفضل سعر مع سوشيال لا محدود بالإضافة للكثير من البيانات والمكالمات. مفوتر 4 باقة كلها مزايا تاخذك أبعد مع بيانات ومكالمات لا محدودة واشتراكات مجانية وأكثر. وش تنتظر؟ مفوتر دايم يعطيك أكثر. اشترك من ماي STC أو فروعنا. بنك D360 بنك مو للجميع، بنك للي يسافر، بنك للي يدخر، بنك للي مالها في المشاوير، بنك للي ما عنده وقت واللي عنده وقت. D360 بنك لك أنت. حمل التطبيق وافتح حسابك في دقيقتين. لو تفتكر لما جه سولشاير اول ما جه بعد مورينيو ونتائج قال لك اديله عقد، قالها واحد كده مش هينفع نقول اسمه يعني اديله عقد طويل واديله بتاع، مساله عاطفيه جدا. حاجه اللي هو سولشاير ده بتاعنا، ولي جونر سولشاير ده، وعارف كان معانا بنسميها احنا في مصر يقول لك ده عارف قيمه تيشيرت منتخب مصر، اللي هو ايوه اللي هو ايه يعني، طب يعني نعمل ايه طيب. فهو برضو كان موجود مع السير أليكس ومسجل في فاينل الشامبيونز ليج ضد بايرن، عارف يعني ايه مانشستر يونايتد. وبداوا يحسسوا الناس ان في كهنوت في شيء اسمه مانشستر يونايتد، فانت لازم تبقى فاهم ايه هو مانشستر يونايتد، اللي هو ايه يا جماعه، يعني ازاي نعمل له بريك داون، يعني هذا المصطلح ازاي نعمل له بريك داون، نقسمه كده لحاجات صغيره نقدر نعملها. مفيش مرجعيه. وصلنا لمرحله ان النادي ده راح يجيب كاسيميرو تقريبا ب50 مليون، اللي هو كاسيميرو. خد بالك من كاسيميرو بغض النظر عن الاراء الفنيه، كاسيميرو لعيب جيد ولا لعيب سيء؟ هو لعيب تاريخي طبعا، بس في اللحظه اللي بيجيب فيها مانشستر يونايتد كاسيميرو، كان مانشستر يونايتد واحده من اهم مشاكله هي بناء اللعب. هذه المرحله تحديدا كاسيميرو وهو بيلعب في ريال مدريد اللي هي الفتره الذهبيه في عمره لما خد 3 تشامبيونز ليج باك تو باك، مدربه زين الدين زيدان كان بيبعده عنها، يقول له حبيبي اطلع اقف قدام جنب بنزيما، احنا هنبني لعب من غيرك، انا مش عايزك تبني اللعب هنا معانا. مودريتش كروس هم اللي بينزلوا. فانت دلوقتي قمت قايل مش ده لعيب نص ملعب واخد 3 تشامبيونز ليج وانا عندي مشكله في نص الملعب، ما تجيب. كانك قاعد على تويتر، ما حدش هيسال بقى السؤال اللي بيسموه سؤال المحنكين، هو ده جامد في ايه، او ده مزاياه ايه وعيوبه ايه، وهل مزاياه دي هي الشيء اللي انا عايزه، وهل عيوبه دي انا اتحملها. نفس الشيء مثلا زيركزي حاجه لما تتفرج عليه قبل يونايتد، عارف شفت هاري كين مع بايرن او اخر سنينه مع توتنهام او حتى مع منتخب انجلترا، لعيب بينزل تحت بيبني اللعب، بيتحول في لحظه ان هو صانع الالعاب، ولازم جنبه اجنحه جيده جدا لان هم دول هيتحولوا للمهاجمين. ده هاري كين مع توتنهام مع انجلترا، وحاليا في دور اكثر تعقيدا، لكن بيتطلب نفس الشيء مع بايرن ميونخ، ان انا بنزل تحت بستلم، ببقى لعيب حر لان المدافع مش هيجي ورايا كل ده، او حتى لو جه ورايا كل ده انا عندي القدره ان الف بيه، ده اللي انا مميز فيه. زيركزي كان كده، انت جبته وقلت له اعمل حاجه تانية تحت نفس الشعار، مش المهاجم ده جامد واحنا عايزين مهاجم، ما تجيبه. ايوه جامد في ايه؟ جامد لانه بيعمل ايه؟ المثال اللي انا قلته لك النهارده احنا بنتكلم تحت الهواء، واحد من اللاعبين التاريخيين من افضل اللاعبين في تاريخ البريمير ليج برناردو سيلفا. تخيل احنا دلوقتي نادي في الدوري السعودي قاعدين مع بعض بنقول عايزين لعيب وسط ملعب، هتلاقي فين CV اقوى من واحد من النجوم التاريخيين البريمير ليج عنده 6 بريمير ليج، واهم عنصر اكتر عنصر كان اساسي والناس دارت ولفت حواليه
في منظومه جوارديولا. يعني سيتي جوارديولا ده واحد من افضل ان لم يكن افضل فريق في تاريخ البريمير ليج، وهذا اللاعب هو اهم لعيب عند جوارديولا. لكن هو اللعيب ده نفسه لو انت جبته نادي في الدوري السعودي اعتمادا ان انت جبت ميجا ستار هيقلب لك الدنيا، هو ما بيقلبش الدنيا. برناردو اكتر لعيب يطبق السيستم، اكتر لعيب يطلعني بالكوره. يعني برناردو كان بيستخدم كجناح ينزل للثلث الاول عشان يطلعني بالكوره، وكجناح يستلم الكوره وما يفقدهاش ابدا تحت اي ضغط، وكلاعب وسط ملعب جنب برناردو بيستلم الكوره ويقدر يتحرك بيها فيطلعني. بيقدر يعمل لي مرحله افضل من غيره، لكن ما بيقلبش فرقه. ففكره الكلمه المشهوره جدا يقول لك لعيب ده يشيل فريق، لا هو مش هيشيل فريق. برناردو سيلفا واحد من اكتر اللاعبين المفضلين عندي، ما يشيلش فريق. بس انت لو جبته هنا الدوري السعودي لازم تسال نفسك، ما اسمهاش لعيب كبير اسطوره في البريمير ليج، اسمها اسطوره ليه؟ بيعرف يعمل ايه؟ طب ما بيعرفش يعمل ايه؟ طب انا محتاج ايه؟ يونايتد ما بيسالش الاسئله دي. كاسيميرو ده لعيب هات، فاران ما بيعرفش يطلع بالكوره هات، كاننا مصممين احنا جبنا كل لعيبه ريال مدريد ما بتعرفش تطلع بالكوره. فلما نصطدم بارض الواقع بقى ان احنا مش عارفين نلعب باللعيبه دي الكوره اللي احنا المفروض جايين نلعبها، بنبتدي نخش في نتائج سلبيه. يجي هنا دور مين بقى؟ الاساطير السابقين اللي قاعدين في سكاي سبورتس، ايه ده وايه القرف ده وانا مش عاجبني القرف. روي كين يطلع طبعا يتكلم بتأفف عن كل حاجه بتحصل حوله، فيضغط اكتر الموضوع، فيتحول البيئه، نوصل بقى نتحول بقى النادي الى بيئه فعلا مسمومه. الفرقه كفرقه كوره مش قادره تلعب، لان لو قادره تلعب بتحقق نتائج، ولا اساطير ولا غير اساطير، ما حاجه النتائج هي اقوى حاجه، بس احنا مش قادرين نحقق نتائج، على الاقل نتائج سريعه اكيده. مش قادرين مثلا نعمل ستريك نفوز 5-6 ماتشات ورا بعض. فاحنا محتاجين شيء من الهدوء. الهدوء ده مش متوفر لان في اصوات تانية بره النادي، ومفيش صوت جوه النادي اقوى منهم. مين الصوت اللي جوه النادي في اي مرحله باستثناء فتره مورينيو، اللي هو كان يعني اللي هو عموما مورينيو شخص صدامي يعني جدا، بس امتى كان مانشستر يونايتد عنده صوت جوه الناس ممكن تثق فيه اكتر ما تثق في الاصوات السابقه اللي بتفكرهم بالزمن الجميل وقيمه تيشيرت مانشستر يونايتد والكلام ده. ففعلا تحولت الى بيئه مسمومه. انت عامل زي واحد مغمي عينه وسايق العربيه على 120 وعمال يعمل كده. مفيش طريق واضح لاي شيء. طريق دي مش معناها انك لازم تنجح، بس طريق دي معناها انك بتحسن. يعني افضل شيء او اقصى شيء المفروض تحاسب عليه، او اقل شيء المفروض تحاسب عليه، هو انك النهارده احسن من امبارح وبكره احسن من النهارده. انت ماشي لقدام. ممكن يكون في منافسين احسن منك زي ارسنال. انا بشوف ان ارسنال من افضل الانديه، او يمكن هو افضل نادي في اوروبا اجمالي ال3 سنين، اجمالي كل اللي اتلعب فيهم. ارسنال ما خدش الدوري، بس ارسنال كل يوم من الايام دي كان احسن من السنه اللي قبلها. حسن. فيونايتد لا، انت بتاخد بعدين حتى المدارس التدريبيه اللي انت بتجيب، يعني لويس فان خال، بعدين هوب مورينيو، هوب اولي جونار سولشاير. انت عايز تلعب ايه؟ يعني ايه هو الشكل اللي انت عايز تلعبه؟ انت عايز توصل لايه؟ فايه هم اللاعبين؟ اولا ايه هو الشكل؟ ايه هي الكره اللي انت عايز تلعبها؟ مين هم اللاعبين اللي هيطبقوا لك الطريقه دي؟ مين هو المدرب اللي هيجي يطبق الكلام ده؟ انت ما تعرفش اجابه الاسئله دي، ما عندكش اداره رياضيه اصلا. فاللعيب بيروح. انا كلاعب كره، مش كل اللعيب دايما يتقال لك اللعيب الكويس بيبان، لا، اللعيب الفلتة اللي بيبان. يعني احنا دايما نشوف اللعيب جامد قوي ونقول بص اللعيب الكويس بيبان. لا يا جماعه مش كده. اللعيب الفلتة، اللعيب الجامد جدا بيبان من غير مدربين، من غير سيستم، من غير منظومه. بس هو مين الفرقه اللي كلها فلتات؟ انت محتاج اللاعبين اللي محتاجين ظروف، اللي هم زي مين يا ترى للمفارقه؟ برناردو سيلفا. هات برناردو حطه في مانشستر يونايتد، هيفرق؟ مش هيفرق. بتكلم على السنين اللي فاتت. فانا محتاج شويه ابني مش ادوار، دور اول دور تاني، محتاج ابني طوبه في طوبه في طوبه. بس انا مش عارف اعمل الكلام ده لان انا جايب حاجات مش راكبه مع بعض. طلع راسموس هويلاند، طلع الاول سكوت ماكتوميناي، راح نابولي. كل اللي حصل بس ان هو لقى مدرب يعرف وانت بتعرف تعمل ايه وما بتعرفش تعمل ايه، وانا هحاول اخد منك انت بتعرف تعمله. للمفارقه اللعيب لو خدت منه، او اللعيب لو حطيته في وضعيات تساعده وبقى بيعمل بس اللي هو بيعرف يعمله، لو لعب واستمر وخد ثقه هيبتدي يتحسن في الحاجات اللي هو اصلا ما كانش بيعرف يعملها. يعني هات اللعيب حطه في الوضعيات اللي هو بيعرف يعملها، ماتش 2 3 4 شهر 2 3 4 اطلب منه حاجه من اللي ما كانش بيعرف يعملها، هتلاقيه بقى احسن، الثقه زادت. ده في ظني ده اللي حصل لسكوت ماكتوميناي. هو لعيب ما يلعبش بالكره كتير، هو لعيب يقابل منطقه الجزاء، لعيب فيزيكال كويس، طوله كويس، يقابل العرضيات كويس. بس النهارده هو اكتسب من الثقه بافضل لعيب في الدوري الايطالي. لو قلت له اقف على الكوره، لو حاولت تستخدمه في بناء اللعب هتلاقيه يعني خلاص ثقته الرعب اللي هو كان عايش فيه في مانشستر يونايتد ما بقاش موجود.
ثقته زادت. وتقدر تقيس على كده مليون حاجه. يعني مثلا نروح مثلا بسرعه برشلونه، لعيب زي إيريك جارسيا كان بيلعب في رعب، زار، ضغط شديد جدا، الفرقه ما بتمشيش كويس وانت مضغوط عليك وانت ولازم يمشي وكذا وكذا. خد شويه ثقه بس من هانسي فليك. هو هانسي فليك ما علموش حاجه جديده في الكوره على فكره. يعني انا بكره كلمه المدرب اللي طوره، وكان المدرب ده مسكه قام فكك شويه صواميل من هنا وقام رابط شويه صواميل من، ما تبقاش كده. بس هو عنده ثقه. ايه اللي دمر تير شتيجن؟ تير شتيجن بالمناسبه كان حارس ممتاز، غير الاصابات، الثقه بس. عند لحظه ما جه مثلا هانسي فليك، جه إيريك جارسيا، هبتدي اديلك شويه دقايق في دقايق في دقايق في دقايق في دقايق، وخد بالك في منظومه لعب، انت عارف بتعمل ايه. احنا كلنا عارفين احنا بنعمل ايه، كلنا عندنا فكره احنا بنعمل ايه. فلو انت قدرت تعمل بشكل جيد الشيء المطلوب منك، اللي انا بحطك في وضعيات انت بتعرف تعملها، مع الوقت حتى لو حطيتك في وضعيات انت ما بتعرفش تعملها هتديني. النهارده إيريك جارسيا بيلعب في نص الملعب، بيلعب قلب دفاع يمين وشمال، بيلعب باك يمين وشمال. الدايره دي محتاجه وقت عشان تدور. في مانشستر يونايتد عمرها ما دارت، عمرنا ما وصلنا لمرحله ان مانشستر يونايتد بيعيش فتره جيده عشان تبتدي. وخد بالك بعد ما الدايره بتدور انت ما تعرفش ايه النتائج اللي هتطلع لك. اللعيب اللي انت فاقد الامل فيه ممكن تكتشف انه كان لعيب كويس في حاجه، مش لازم يكون احسن لعيب في الدنيا، بس لعيب كويس في حاجه، او لعيب كان ممكن يطلع منه حاجه او كذا او كذا. فمانشستر يونايتد في حاله الضياع دي انا مش عارف اخرها فين. ولو ان المفروض انها تكون يعني هو في اداره رياضيه وفي تحسين، بس برضه اتغيروا في الفتره الاخيره، ما اعرفش هيوصل فين. لكن الاحتكام الى مجتمع الكباتن هو اول الطريق للحياه داخل النوستالجيا، لان مجتمع الكباتن لا يقدم الى النوستالجيا. وفاكر ايام زمان ولما دخلنا اوضه اللبس ودخل اشغلتونا، خلصنا، تعبنا. يقول لك وبس علقونا في حب النادي وراحوا. يا ريتهم ما علقونا، الروايه اللي دايما، او يا ريتهم يروحوا فعلا، ولا يا ريتهم يروحوا فعلا ما يعرفوناش بقى. بس كلامك فعلا يعني وانت تتكلم انا جاء في بالي كذا استشهاد. يعني المدرب قد يتم تعيينه الكفاءة أو لنظرة فنية من قبل مجلس الإدارة أو المدير الرياضي، بس فعليا أول مدرب بعد فيرغسون تم تعيينه بسبب تزكية، إنه فيرغسون قام بتزكية ديفيد مويس يلا يدربنا. نفس الكلام يعني فيرغسون عارف بالضبط. وصار مع سولشاير أوكي، واحد من أبناء الجيل الذهبي ويلا. موضوع الترند اوكي، جربنا مدربين اصحاب سي في ثقيل وخبره يا اخي عوده رونالدو وعندهم باع طويل في مجتمع الكباتن زي مورينيو وفان خال، ما نجح. طيب تبغون مدرب سي في قصير، نجيب سولشاير. تنهانك عمل مسيره حلوه مع يلا نجرب اياكس، يلا نجيب روبن اموريم. زي ما قلت موضوع عوده رونالدو هو قرار عاطفي 90%، فني منطقي 10%. تشوف اليوم مثلا أرسنال فيه اهتمام كبير جدا بالتفاصيل، زي مدرب الكرات الثابتة جوفير، في مدرب غايب عني اسمه اللي هو الآن مدرب بارما، إسباني صغير في السن، واحد يمكن أصغر مدرب في الدوريات الخمس الكبرى. هو في فترة ما كان مدرب مدافعين أو مهاجمين في أرسنال، فأرسنال رايح باتجاه الاستقرار والتخصص في الجهاز الفني. بالنسبة للسيتي المشروع هو جوارديولا، وقبله بيكرشتاين. تروح ليفربول مايكل إدواردز وموضوع الداتا والبيانات والجانب هذا. التشيلسي في مشروع هو أكثر في السكاوتينج واختيار اللاعبين. تعال دور أنا مش فاهم هم بيعملوا إيه، بس هم خدوا بطولة العالم وكل حاجة، بس أنا مش فاهم هم بيعملوا إيه. إحنا في رحلة البحث، إحنا لغاية دلوقتي اكتشفنا إن إيه ده، ما عندناش كباتن. بس يجيك شعور إنه في سياسة. اشتر أي واحد موجود في السوق، بعد كذا حنفرز. هو مشروع تجاري 60% رياضي. وأنا ما أعرفش يعملوها إزاي دي، بس اليونايتد دور على أي مشروع معاه، لمشروع ما حتلاقيه. فإحنا المفترض إنه كلامنا حيكون عن السوبر الإيطالي، بس ملفت جدا صراحة وأنت تشوف هذا الكم من اللاعبين اللي غادروا اليونايتد ويصير معهم نفس القصة اللي قاعدة تتكرر، إنه يعطيك صراحة يعني تساؤل على اللي قاعد يصير في مانشستر. ولعلنا في حلقة سابقة يمكن أنا قلت إنه في نوعية مدربين يعني يختصر عليك الوقت، واحد منهم أنطونيو كونتي. وأنا أحس إنه كونتي دائما لما تجيب طاري أو تتكلم عنه فورا ينقسم الناس إلى قسمين، قسم محب وقسم كاره. وأعتقد أن القسم الكاره أكثر من القسم المحب، وما أعرف ليش. ما قابلتهمش قبل كده. لا، في ناس عندهم مشكلة معاه، يقول لك إنه مدرب جبان يقفز من المركب لما يحس أن الفريق يعني بدأ يغرق، ويظل دائما هو المدرب اللي حيجي وحيجيب معاك منجز وحيذكرون الناس بالخير ما بقي من. هو مش بتاع لونج تيرم بالضبط. فما يحبون لهذا السبب. ليش؟ لأن شريحة لو أنت انترستا ولا تشيلسي ولا أي فريق أنت عشت معاه السنة الحلوة
بس حتما أعطاك السنة المرة في السنة التالية. ودائما في شعور عند المشجع إنه السنة المرة هذه كان ممكن ما تكون مرة لو هو سوى كذا كذا كذا، بس إنه هو عنيد، هو تصادم مع الإدارة، هو سوف هذا هو اللي يقسم الناس، ولا كفاءته الفنية لا خلاف عليها. بس أنا أحس هنا إذا أنت تأخذ الخط الثاني اللي هو اللي إنك تلوم كونتي على ذلك، مشكلتنا أن نفترض أن المدربين هم نوع واحد. ليش؟ وافتراضنا هو مرتبط بالجانب الرومانسي في نظرتنا للمدرب. تعرف مين زي كونتي؟ مين؟ أنا أحس إنه جيسوس. هو خبر سيء للنصر السنة. إنه جيسوس. النصر لو ما خدش الدوري السنة دي أنا لا أظن إنه هيعمل حاجة السنة. أنا أحس إنه أقرب نموذج. نفس نظرتي للاتحاد السنة اللي فاتت، إن الاتحاد كويس إنه خد دوري وكاس، لأن السنة دي ما فيهاش. النصر نفس الشيء. بس النصر خرج من الكاس، بس النصر محتاج ياخد الدوري، لأن النصر بتركيبته الحالية بالمدربه الحالي السنة الجاية لا أظن على الإطلاق إنه هيعمل موسم كويس حتى بتركيبته الحالية، عشان ممكن تتشال وتتحط ما تتشار. فالفكرة اللي كنت عليها في موضوع كونتي إنه رفضك اللي ما عليه كونتي اليوم هو مرتبط بالفكرة الرومانسية تجاه مدرب كرة القدم. ليش؟ في كل قصص الثنائيات سواء كانت حب ولا مدربين مع أندية ولا أي شيء، الناس تميل دائما إلى النهايات البعيدة والحب الأبدي والعلاقة الأبدية. كونتي هو عدو ذلك. كونتي هو أشبه بطير مهاجر يأخذ له سنة سنتين في النادي، السلام عليكم، وشوف يبحث عن تجربة جديدة. الجمهور يحب المدرب اللي لما تصير في مشاكل تبقى في الغرف المغلقة ولا تطفو على السطح. كنت من نوعية المدربين اللي لو قلت له قهوة ولا شاي قال لك قهوة، جبت له شاي بعد شوي حيجي يشتمك في المؤتمر الصحفي. الناس كلها تعرف. بالضبط. الناس كلها حتدري عن اللي قاعد يصير، هل هو صح ولا خطأ. بس أنا أشعر أن الرجل يتصرف بتلقائية، ويتصرف هو ما هو قاعد يحاول يمثل، ولا هو مهتم أنه ينال إعجاب أحد، ولا أنه يصير عنده كذا مجموعة من الناس اللي عندهم ولاء مطلق شديد جدا لكونتي. هو لو ما حبك حيقولك إني أنا ما حبيتك. ومؤتمر اللي صار في توتنهام أنا أتوقع أنه يمكن ثاني أكثر مؤتمر صادم ضد النادي ومكوناته بعد طبعا. لا بالنسبة لي الحق تراباتوني في بايرن هذا كان نشر غسيل على العلن. حتى والله حتى مورينيو يعني يمكن هذا يكون الثالث يعني اللي هو حق توتنهام. لا هو تراباتوني الأداء كان يعني كويس إنه فضل بهدومه. يعني أنا حسيت إن الموضوع ممكن تتطور. وتحس إنه هو أنا مرة شفت وثائقي عنه وقال لك إنه طول لين تعلم ألماني. تحس إنه الكلام يقرقع في صدره فقال أنا تعلمت ألماني يلا. أو الكلام يقرقع يعني الكلام كان مقرقع. طلع كل اللي خاطره. لا بس لا مورينيو كان أظن إنه كان مهين أكتر. لأن الراجل ده تقدر تعزوها لأنه تعصب. مورينيو يا باشا قال هو هادي. عارف لما تبقى جاي البودكاست وعندك مواضيع عايز تتكلم فيها، لا مش هادي، ده مذاكر. ده كتبهم. مورينيو قاعد في البيت كتبهم مانشستر يونايتد عمل ايه في البريمير ليج وفي الشامبيونز ليج منذ رحيل أليكس فيركسون، وجي قالها بدم بارد. ده مش واحد اتعصب، ده مش واحد صاحبك اتعصبتوا على بعض. لا ده واحد صاحبك مبتسم في وشك وهو بيطعنك بالسكين بين يقول لك استنى كده معلش نعصر بس كده في قلبك. لا كان قاسي جدا. بس يعني ما تقدرش تلوم الناس اللي بتقول ان اللي بيعملوا كونتي ده شيء سيء. ما تقدرش تلومهم. بس believe it or not بني آدم صحيح. عنده عيوب عنده مزايا. شوف انت نفس فكرة اللعيب، هو اللعيب ده بيعرف يعمل ايه وانا محتاج ايه. يعني الفكرة اللي انت قلتها دي انا بظن ان دي واحدة من افضل الافكار اللي سمعتها عن مانشستر يونايتد. هاتوا كونتي. فعلا انت محتاج حد. مانشستر يونايتد النهارده مش انترستد في لونج تيرم. انا عايز اعمل حاجة، عايز اعمل شيء، عايز اقول للناس ان انا رجعت. يحلها الحلال بعدين. افضل واحد بيعملها لك هو كونتي. ولكن انت محتاج تعرف انت محتاج ايه. نابولي خرج من عند سباليتي، عايز حد على طول كونتي. الراجل بقى بتاع اللونج تيرم مثلا أليجري بقى راجل على الهادي وكونكشنز بين اللعيبه، ومش يعني يقدر ياخد بيك فتره اطول شويه. بس هو كونتي زيه زي اللاعبين، في حاجات هو بيعرف يعملها كويس، في حاجات بيعرف يعملها اقل. شوف انت محتاج ايه. زي الاداره الرياضيه كده، انت محتاج لعيب بيعرف يعمل ايه، وانا عايز واحد بيعرف يعمل ايه. انا دلوقتي على الخط محتاج جناح على الخط بيعرف يعدي واحد لواحد. اهم خاصيه. لو انت جبت لي جناح عظيم بس ما بيعرفش يعمل دي، انت وقعتني. فانت محتاج واحد يخلص معاك بسرعه. كونتي. بس انت ومصيرك بقى، انت ونصيبك في الموسم الثاني بالذات لما تلعب في اوروبا. لان هو برضو دي حاجه تانية. قد يكون مش بقول ان دي حقيقه،
لان ما دخلتش جوه. قد يكون الراجل فعلا ما عندوش الاستامينا، ما عندوش القوه الذهنيه انه يدرب كل 3 ايام. يمكن، مش بقول ان ده اكيد، بس يمكن يكون الموضوع بالبساطه دي، ان الراجل فكره التدريب كل 3 ايام دي انا ما بعرفش اعمل، او ان انا استعد للمباراه كل 3 ايام دي انا ما بعرفش اعمل. ممكن يكون هو مش جيد فيها، ممكن يتحسن فيها مع الوقت، وممكن في مليون ممكن في القصه. بس في النهايه انت عارف وانت بتجيب كونتي هتاخد ايه وهتفقد ايه، فشوف انت عايز ولا مش عايز. نجاح سريع كونتي، نجاح طويل لا. يعني لو انت جاهز ومستقر وعايز حاجه بقى تستمر بيك سنين، كونتي مش الرجل المناسب. لو انت بعيد وعايز ترجع بسرعه، كونتي اثبت من بين كل المدربين اللي على الساحه في العالم هذا هو الرجل المناسب ليك. وتحس انه اليوم الكره او التنافس في ايطاليا يشبه الحد كبير اللي موجود عندنا. يعني كل سنه انت متوقع بطل جديد، يعني ما في المهيمن. لما كان اليوفي من بعد يوفي بالضبط، يعني يمكن فتره ما قبل التغيير اللي صار في المشهد عندنا، لما دخل الصندوق وصار التغيرات الكبيره اللي صارت، ترجع السنوات اللي قبلها يمكن الهلال كان هو المتسيد. وانا ما اقول انه تغير سياده الهلال سببه الاشياء هذه اللي صارت، قد تكون مسبب، بس اصلا كمان يعني فتره انه في فريق يفوز مثلا 6 دوري في 8 سنوات او هي تصير بعدين بعدها لابد انه يصير في نزول، نهايه جيل، تغيرات، الاداره نفسها. يعني جزء من القصه انه الاداره نفسها تبدا تتشبع، طموح الجمهور ما يصير متطلب في كل موسم زي والاخرين بالضبط. فهو ملائم، يعني يبدو لي انه انت تلاحظ مثلا جيسوس لما ضربنا في مثال، هو لما راح فلامينغو، هي اصلا الكره كيف صايره في البرازيل، فلامينغو بالميراس، تحس انه ما في احد متسيد. يعني تشتغل صح السنه هذه ممكن تفوز بكل شيء، ترتكب اخطاء بسيطه في غيرك حياخذ المكان اللي انت موجود فيه. لما درب في البرتغال نفس الكلام ينطبق على بنفيكا، بورتو، ممكن احيانا يدخل معهم سبورتنج لشبونه، تركيا نفس الوضع، هنا جاء في السعوديه نفس الوضع. فكونتي لقى نفسه في ايطاليا لانه في هذا الجانب في مرحله ما بعد اليوفي تقريبا وارد انه في كل سنه انت ممكن تشوف فريق، ممكن حتى مستقبلا روما لو فكر انه يجيبه، لاتسيو لو حب انه يرجع، احد ثاني لو حب انه يرجع. انا اشوف انه من نوعيه المدربين اللي انت ممكن تلجا لهم، واحس انه مهم في السوق انه دائما يكون في هذه الكاركترز. يعني ارجع اقول لك احنا نقيس دائما، يعني عرفت اللي اول ما طلع جوارديولا صار فكره البناء من الخلف فكره الكل يبغى يطبقها، والكوره الحلوه لدرجه ان صرنا نشوف نماذج غير واقعيه، زي مثلا نموذج برندن روجرز مع سوانسي. إمكانيات سوانسي أنت كيف تلعب الكرة هذه؟ باكو خيمينيز لما كان يلعب الكرة هذه مع رايو فايكانو، أنت مين عشان تلعب الكرة هذه؟ بس هي فكرة حالمة رومانسية في أكثر من واحد حس إنه اللبس هذا حلو، طب خليني أجربه علي. يعني طب هل هو ملائم لك ولا ما هو ملائم؟ بعدين نشوف هل هو ملائم ولا ما هو ملائم. تعرف إن مش النجاح في الكورة، النجاح في الدنيا. أنا بحس إن أكبر خاصية مهمة في الإنسان عشان ينجح في الكورة وفي غير الكورة هي مدى قدرتك على التكيف على ما حولك. يعني هو العبقرية بتديك 2-3 بس بعدين، التفوق بيديك 2-3 بس بعدين، انت دايما هتواجه اشياء انت ما خططتلهاش. فقدرتك على التكيف اللي هو اللي انت بتقول عليه ده، انا دلوقتي مؤمن بالفكرة دي، جيت اطبق الفكرة دي حسيت ان الموضوع مش عارف هتأقلم ازاي. ودي بالمناسبة برضو كنا اتكلمنا عنها النهارده، كونتي كان عنده لعيبة ما بقوش موجودين، فأما غير الطريقة لان هو فقد أسلحة، والطريقة ما ينفعش تستمر من غير الأسلحة، فقرر يدور على طريقة تانية تستخدم أسلحة جديدة من المتاحين، تأقلم مع اللي موجود. بس هو سريع التأقلم جدا، هي الفكرة إن كونتي كان سريع التأقلم جدا. النهاردة أو مش النهاردة، يعني هو في الآونة الأخيرة بما إنه كونتي بيجيب نجاح سريع وكلام كتير كان عن هيرفي رينار، تتوقع إن أو مش تتوقع لو هيرفي رينار مش موجود وكونتي متاح، تلفش أحسن منه ولا؟ وكمان عنده تجربة ولا عنده تجربة ولا عنده تجربة المنتخب. على فكرة واحد من أجمل النقاشات الرياضية اللي أنا سمعتها وانبسطت يعني وأنا أسمعها، كان نقاشك أنت وبدر وأشكناني على موضوع اللي أثاره بدر، موضوع ملائمة المدرب الإيطالي للكرة السعودية. وإحنا هنا أنا حدخل معاكم في النقاش أنه ننظر للمدرب الإيطالي على أنه زي يتكلم عن آيفون 17، هم نسخة واحدة، مدرب دفاعي، هم شكل واحد أي فبالتالي ما ينطبق على هذا ينطبق على الآخر. بس أنا أعتقد أن كل إنسان بشكل عام، وبالتالي كل مدرب
هو حكاية وموضوع مستقل، أحيانا حتى فيها جوانب نفسية وإنسانية. يعني مش حتى فيها، ده أهمها الجوانب الشخصية، أهم حاجة. يعني أنت عندك مشكلة الآن اللي صار مثلا مع مانشيني، أنك أنت واجهتك مشكلة، يعني كما يروى أو كما قيل يعني صحفيا، أنه قال للاعبين أنتم ما فيكم واحد يعرف يلعب. ومعلومة انتشرت أنه عمل قياسات بدنية للاعبين، ففي معيار عنده للنجاح والفشل، الكل فشل ما عدا لاعب واحد اللي هو سعود عبد الحميد. فهو اصطدم بواقع أنه اللعيبة اللي جاي يدربهم هذه إمكانياتهم البدنية وهذه إمكانياتهم الفنية. مانشيني فعل أسوأ شيء، أنه باع اللاعبين وقدمهم قربان للصحافة ولكل ما صار لاحقا. والناس اللي إحنا من الناس اللي تكلمنا وقتها، وطبعا لأنه المنتخب المفروض أن يكون فوق كل أحد، فالرواية الرسمية اللي بتطلع من المنتخب واللي بيقولها المدرب المنطقي أنها هي الصحيحة حتى يثبت يعني عكس ذلك. ولين اليوم أنا ما أقدر أعطي تأكيد أنه المدرب كان صح ولا اللاعبين كان صح، بس قطعا أنك تنشر الغسيل في مؤتمر صحفي قبل أول مباراة للمنتخب في كأس آسيا اللي هي أول بطولة كبيرة أنت تختبر فيها، ما كان قرار صح أبدا. قد يكون لدى الرجل من الكفاءة الفنية اللي كان ممكن يخليه ينجح في 9 مرات من 10، لكنه قضى على فرصه في النجاح لما قرر أنه يخسر اللاعبين. فما كل مدرب إيطالي، نرجع لموضوع المدرب الإيطالي، القضية ليست في الكفاءة، القضية هي في التعامل والتأقلم والتكيف مع الوضع اللي يصير. وبأمانة أنا بديت أشعر أنه يبدو أنه هذا كل ما بقي لدى رينار، أنه مدرب لا ينتقد اللاعبين في العالم، تطلع منه لحظات تعرف مهما حاولت أنك تكتم في لحظة ما على قولتهم القطرة التي تفيض من الكأس. اللي صار مثلا في تعامله مع عبد الله الحمدان لما ضيع البلنتي أمام المغرب، وردة الفعل اللي صارت في الملعب واللي قاله، وبعدين لما راضى اللاعب تشعر أنه هيرفي رينارد الدبلوماسي اللي حيحضن كل اللاعبين ويطبطب عليهم ويحسسهم أنه أنا قريب منكم. وهذه تجيب نتيجة مع اللاعب العربي عموما ومع اللاعب السعودي خصوصا. بس بديت أشعر فعلا أنه هذا هو كل ما بقي لدى. بس هو هنا في سؤال مهم، خد بالك هيرفي رينارد لو رجعنا لورا شوية، هو أول كأس أفريقيا في تاريخ زامبيا، خدها مع زامبيا، خدها مع كوت ديفوار، قدم نسخة جيدة جدا المغرب مع كأس العالم. في فارق، إن أنا مش بقول إن اللاعب الأفريقي والعربي، بس اللاعب الأفريقي والعربي بينهم متشابهات عن اللاعب، هم عاطفيين أكتر، متدينين أكتر، كلهم بدينه، بس هو الشخصية المتدينة بتبقى متشابهة نوعا ما، مش في التعاليم الدينية طبعا، بس يعني في إنك ممكن تدخله من هذا المدخل. يعني أنت ممكن تدخل حتى لو أنت مدرب بتدين بدين آخر، بس اللعيب ده عنده حاجة هو بيقدسها جدا، حاجة مهمة، فهو تقدر تدخله منها. فهو عنده خبرة في التعامل مع النوع ده من اللاعبين وحقق نجاحات كثيرة. هل ده شيء احنا ممكن نستهين بيه؟ لا أبدا. لا. يعني ترى في ناس ممكن يعتقدون احنا نتكلم عن شيء، يا أخي يا رجل أنت تقول لي الجانب عاطفي في الكورة ده هو كل اسمع تصريح كثير من اللاعبين لما يفوز في مباراة صعبة، والله اليوم كنا رجال في الملعب. أيوه، شفت رجال، هذه النقطة اللي أنت قلت عليها اللي أنا أقدر من خلالها إني أدخل لك. وبعدين أنت لو أنا قدرت تاني، أنا في جملة قلتها قبل كده أقولها لك تاني، خطة 7/10 كل اللاعبين متحدين حواليها أحسن من خطة 10/10 بس اللاعبين مش. فإحنا دلوقتي أنا مش الأفضل تكتيكيا، أنشيلوتي، زيدان، مدربين كتير، أنا مش الأفضل تكتيكيا، بس اللي أنا هقوله أيا كان مستوائي اللعيبة كلها تنزل تدي 100% في نفس الاتجاه، واحدة. ده شيء لا يستهان به، وده الشيء اللي أنت بتقوله إن فقده مانشيني، لأن اللعيب نفسه أنا حاسس إن بغض النظر ممكن يكون مانشيني عنده حق، ممكن يكون أنا لعيب سيء فعلا، بس أنت لما تقولي إن أنا لعيب سيء، طب أنا ألعب معاك إزاي؟ حتى لو أنا لعيب سيء، حتى لو دي الحقيقة، بس في فرق إن دي الحقيقة ودي الحقيقة المعلنة وأنا اللي أعلنتها، مسألة مختلفة. فلا، ما يمتلكه هيرفي رينار مع اللاعبين شيء أحيانا الناس بتقلل من تقديره، بس هو شيء مهم غاية في الأهمية. أفضل مدرب في العالم لو ما قدرش يوصل لك كإنسان قبل ما تكون لاعب، مش مهم إنه أفضل مدرب في العالم، لأن اللي في المعلومة اللي عنده تفضل عنده، مش هتوصل لك أنت. صحيح. لكن لو هيرفي رينار خرج، هل أنت شايف، لأن أنا فاكر لما كنا معزومين على فيلم الوثائقي للزملاء في شوط، أنا عجبني الفيلم ده لأنه مكثف جدا،
تك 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 جمع تك لك تك. التاريخ. لا دايما انا لما بحكي لك الحكايه يعني في فرق انك تزوم ان فتعرف تفصيل التفصيل، ده بيعلمك شويه حاجات. بس لما تزوم اوت وتشوف الحكايه من بعيد كده تتعلم حاجه تانية. فانا مثلا خدت بالي ان اللي بيوصل كاس العالم ما بيلعبش كاس العالم، ومش مره ولا اتنين. طبيعي ده بقى، ده هو ده الطبيعي. خدت بالي ان كاس العرب دي هي او كاس الخليج سوري صحيح. هي مقبره المدربين. صحيح. طيب انت لما تبص على الصوره دي من بعيد، خد بالك كل واحد من دول وهو بيتشال كان يعتقد الناس انهم عندهم اسباب كافيه. ما فيش حد بيصحى الصبح يوم شايل مدرب، دايما بيبقى شايف ان عنده اسباب كافيه. بس لما نيجي نوسع بقى الصوره كده ونبص لها من بعيد، كم مره وصلت كاس عالم، وكم مره اللي وصلك غير اللي لعب بيك هناك، كم مره انت تحت تاثير انك خسرت كاس الخليج بالذات. كلما كانت الدول اقرب لبعض كلما كانت التنافسيه احيانا الناس بتفسر التنافسيه دي كراهيه، مش كراهيه، بالعكس. ده احنا عشان قريبين من بعض، عشان في وش بعض كل يوم. التاني ده كسبنا انا مش هشوفه تاني، بس انت اللي قاعد معايا كل يوم فمش هينفع تكسبني، زي الدربيات في نفس المدينه وكذا. هل ده ما بيخليناش نرجع خطوه لورا كده ونقول احنا بنأفور شويه، بنتسرع شويتين؟ يعني ما يخليناش نقولها. بيتهيألي خلينا صح. هو من 6 مرات مرتين بس رحنا مع نفس المدرب، هيرفي رينار وناصر الجوهر. ناصر الجوهر 2002. غير كده اللي بيوصل غير اللي بيوصلك غير غير اللي حيدربك في كاس العالم. صارت مع المغرب في كاس العالم الأخيرة وأعطت نتيجة، يعني ما تقدر تنكر إنه في بعض الأحيان تعطي نتيجة. ما هو ده كويس، تعطي نتيجة كويس. بس خليني أقول لك شيء قبل ما نسيبها. وأفضل مشاركة في التاريخ كانت 94 انطبق عليها نفس الشيء. لا بس أنا حبرر لك بس إنه البطولات المجمعة اليوم أنا في ظني العنوان العريض لها هو التغلب على الإمكانيات. هل الأردن كإمكانيات أفراد أفضل من كل المنتخبات اللي كانت في كأس أفريقيا في كأس العرب باستثناء المغرب؟ أنا أعتقد إنه أو في كأس آسيا باستثناء أو في كأس آسيا. من شركة ناجحة إلى 3 نوصل العالم برا وبحرا وجوا، نسخر أحدث التقنيات ونتوسع بلا توقف، ونحدث منشآتنا باستمرار لنخدم عملائنا بأعلى درجات الكفاءة والاحتراف. فريق واحد، مهمة واحدة، ورؤية عالمية ما تعرف حدود. هذا إبراهيم بالمكاسر فنان، يكاسر على أي شيء، يحجز له سريرين، واحد يريح عليه والثاني لسيقانه. غريب أخذ 3 حمص وفوقها الشاورما، كل هذه ببلاش. عجيب يا أبو خليل. وعد إبراهيم بالمكاسر أسطورة، ويوم يشتري من أمازون ما يحتاج يكاسر. خلك مع أساطير المكاسر. أمازون أسعار من الآخر، ما تحتاج تكاسر. مهمة العميل 0 يستكشف ليش التاهم كله حياة. وصلت الوجهة الأولى يا زعيم. حياك الله. الناس هنا مرحبين بشكل غريب. روح مكان ثاني. كيف كانت التجربة؟ حماسية. سلوم مكان خيال. نعم. المكان قديم. أنا اكتشفت أن شتاهم ما ينوصف، لازم تعيشونه. المهمة ما انتهت. لسه عندك شهر؟ خلص الشهر. صدق شتاء السعودية يزيدك حياة. اكتشف فعاليات وعروض شتاء السعودية. هل المغرب كانت أفضل كإمكانيات بالنسبة لي من البرتغال؟ البطولات المجمعة هي بطولات التغلب على الإمكانيات. وش يخليك تتغلب على الإمكانيات؟ جزء من الموضوع هو الجانب العاطفي والخطاب المحفز اللي ممكن يجيك من مدربك. في بعض الأحيان المدرب يكون الحاجة الوحيدة، العلة الوحيدة إنه في حلقة فقدت ما بينه وبين اللاعبين بسبب الوقت. يعني صار في إخفاقات، المدرب بدأ يشك، المدرب سمعنا كلام قاسي بعد المباراة. المدرب لما اجتمع معاه الرئيس اللجنة الفنية أو رئيس الاتحاد قال كلام وحش عنا، والكلام هذا نقل لنا عن طريق شخص آخر، فيبدأ في شيء ينفك ما بين المدرب وما بين اللاعبين. يصبح لما يجي المرة الجاية يحاول أن يحفزهم لا يلامس نفس النقاط. لو كان يلامس، جاء زي المقطع اللي انتشر أنه جاء وقال خطاب عاطفي لسعود عبد الحميد، ففي تلك اللحظة لامس 10 نقاط في سعود عبد الحميد. المرة الجاية لما تجي تقوله حيلامس 6 أو 7. ففي شيء كذا يفقد مع الوقت. هل البطولات المجمعة بطولة حالة؟ طبعا.
انا راجل مصري يعني، ما احنا كاس انا شفت بعيني منتخب مصر بياخد كاس اربع مرات وانا واعي. عدد المرات اللي احنا كنا مرشحين فيها اصلا 2، مش 2، واحده. احنا كنا مرشحين في 2010 لاننا واخدين 6 و8. لكن بنعرف احنا بطريقه ما لما نروح بطوله مجمعه نخلق حاله ما بتلغي الامكانيات تماما، بل بتحطنا احنا وكاننا احنا اصحاب الامكانيات الاعلى. لكن هل يمكن اعتبارها قاعده؟ هو ده الفكره. يعني مثلا عارف لما يبقى الفريق ماشي في الدوري مثلا بشكل سيء، بعدين يجيب مدرب يقوم كسبان 2-3، هل هي قاعده؟ اللي بينتهجها قاعده بيقعد يغير 5-6 مدربين في الاخر بيهبط او بيفقد طموحه، كان طموحه البقاء او الفوز بالبطوله او اخشى اننا نتكئ زياده على فكره اصل تغيير المدرب مع المدرب الجديد مع الحاله، واحنا عايزين اصلا حاله ما هي كلها بطوله في شهر وبتاع. اخشى اننا بنتكئ زياده فاستسهلنا الموضوع، فحتى ده مبقاش شغال. ده يعني لان ده مثلا اللي حصل 2018 كان فان مارفيك ثم بيتزي ثم انت قلت لي ان في النص باوزه. انا كنت الموضوع دي المعلومه دي كانت تايهه عني. ما كل ده بينتمي لنفس الفكره. يلا اللي هيجي ما جاتش مره 2 3 ما جاتش 4. انا قصدي عايزين نميز، يعني مش معنى ان الاستثناء بيحصل اننا بننسى انه استثناء، مش ده الطبيعي. انت عايز في ناس نجحت في الكوره تقدمت في الكوره، الناس دي ما بتعملش كده. لازم لازم نتفق مبدئيا ان احنا في هذه المنطقه من العالم احنا مش المنطقه الرائده في كره القدم على الاطلاق. الرواد في كره القدم هم اوروبا، حتى مش امريكا اللاتينيه. امريكا اللاتينيه تراجعت تماما بالمناسبه من بعد 2002 مفيش كاس عالم غير 2022 كله اوروبا. فالناس دي ما بتعملش كده. الناس دي مؤمنه ان في حاجه اسمها استثناء، والاستثناء ده بنستخدمه وقت الاستثناء. لكن لما نبقى عايشين جوه الاستثناء انا ما اظنش ان ده هيوصلنا. لا، حرجع لك على نقطة الخطاب العاطفي اللي أو الجانب العاطفي اللي أنا أعتقد أنه أفضل أو الشيء الوحيد اللي بقي لرينار. يعني أنا شفت المنتخب لعب مباريات سيئة كثير، بس أعتقد اللي صار في مباراة فلسطين ثم مباراة الأردن، أنت اليوم يعني تتكلم أنت تواجه لاعبين، أنت ما أنت قاعد تلعب مع كوريا ولا اليابان ولا مع لاعبين هم جايين من دورياتهم المحلية أو يلعبون في دوريات يعني موجودة في المنطقة العربية، والاثنين سلموك الكورة والاثنين لعبوا في نصف ملعبهم. أنت كنت عاجز تماما عن أنك تخلق هجمة منظمة نمط، يعني تعطيني 3-4 هجمات منظمة أنت تقدر تخلقها في المباراة. لا أنت جيد في الكرة العرضية، لا أنت جيد في الكرات الثابتة، ولا أنت جيد في اللعب على الأرض. يعني أحس أنه لما لعبنا تصفيات كأس العالم 2018 مع مارفيك كان تقريبا الموقف هذا نواجهه في معظم المباريات أمام يعني الإمارات والعراق وتايلاند كانوا موجودين في مجموعتنا في ذاك الوقت، بس كنا نقدر نلاقي طريقة يعني إنه إحنا نكسب فيها. لاعبين ولا مدرب تفتكر المشكلة دي؟ لا، أنا أعتقد أنه من المدرب. يعني أنا ما أعتقد أنه اللاعبين اللي كانوا في 2018 هم جيل لا يمكن تعويضه قياسا بالجيل اليوم. الإمكانيات متقاربة، الدوري ارتفع مستواه، وأنت لعبت في البطولة بلاعبين عندهم عدد دقائق ممتاز مع أنديتهم. تقريبا معظم اللاعبين يعني 80% منهم هم يلعبون أساسيين مع أنديتهم، فلا تقدر تعزوها للرتم ولا تقدر تعزوها لضعف الإمكانيات، مع أنه اللعيبة مش أفضل شيء. يعني ما نقول أنهم أفضل جيل حظينا به، بس أنا في ظني أنه بلاعبين أقل من هؤلاء تقدر تطلع شيء أفضل. يعني على سبيل المثال وأنت تتابع مباريات الأردن كان واضح جدا أنه في غياب موسى التعمري أنه اعتماد الأردن الأساسي على الجهة اليسرى اللي فيها أبو طه الظهير الأيسر واللي فيها المرضي اللي هو كابتن المنتخب، وإنه معظم خطورة الأردن من هذه الجهة. وكان واضح إنه هذا المنتخب غير قادر على إنه يخلق هجمة منظمة، تتكلم عن هجمة من 18-20 تمرير، ما يقدرش يسيطر على الجيم باختصار. بالضبط. فهو يسعى إنه يخطف المباراة يا من كرة ثابتة يا من اوت وكرة كذا على الجنب، والحل غالبا هي كرة عرضية أو كرة وده دايما أسهل في تطبيق من أي مدرب. يعني نجح في إنه يلسعك كما ينبغي وقفل عليك. لأن ده أسهل، خد بالك. أنا معك. وقفل عليك في 90 دقيقة الأخرى. الآن لنعكس الصورة. إحنا لعبنا ضد منتخبات أعلى منا في الإمكانيات، لما لعبنا ضد اليابان في سايتاما، ولما لعبنا ضد أستراليا ذهابا وإيابا مع السيد رينار. هل أنت قادر تلعب المباراة هذه؟ لا.
هل لما لعبت بشكل دفاعي في مباراة اليابان عندك فكرة تقدر توصلك للمرمى بس خذلك المهاجم ما حطها في المرمى؟ لا. هل عندك فكرة تقدر تتعامل فيها مع فريق يعطيك الكورة ويلعب في نص ملعب؟ لا. هل أنت جيد في الكور الثابتة؟ طبعا انتشرت إشاعة أنه المنتخب السعودي تعاقد مع نيكولا جوبير. بالضبط. وبعدين أنا تأكدت أنه المعلومة هذه ما كانت صحيحة وأنه ما أشرف على أي شيء يخص المنتخب. بس تحت تأثير هذه الشائعة كل كورة ثابتة في مباريات الملحقة أمام إندونيسيا والعراق كنت كذا أبى أشوف وش بيصير. تنفيذ من أسوأ ما يكون. ما في أي فكرة، ما في أي حاجة. يعني لو قلنا أنه ما في مساعد جاء وصلح لك الموضوع، هذا عملك أنت وطاقمك المساعد. لا تشعر مثلا الآن في البطولة هذه كان وليد الأحمد أساسي في تقريبا كل المباريات يمكن باستثناء مباراة واحدة. خربها مع التعاون بالضبط. شفت الكرة واحدة خطيرة في البطولة مع أن عندك أكثر من منفذ جيد. القصد يعني لما أقول أنه الرجل ما عنده أفكار، أنا أقول لك أنه لا هو كويس في هذه ولا هو كويس في هذه، ولا يعرف يخطف مباراة ولا يعرف يسيطر على مباراة ولا يعرف يخلق النمط يخلي الفريق يقدر يلاقي 3-4 فرص في المباراة. ففعليا هو وش بقي للمدرب؟ بقي للمدرب الجانب العاطفي والنفسي. ممكن نطرح سؤال هنا فيما يخص الكرات الثابتة دي ملهاش علاقة حتى بفورمة الفريق. هو أنت بتعرف ما بتعرفش. واضح المنتخب السعودي مش جيد في الكرات الثابتة، دي موضوع منتهي نقفل على جنب. بس في سؤال تاني لازم نسأله. ألا تعتقد إن الإخفاقات المتتالية هي في حد ذاتها عائق؟ بمعنى الجيل ده لما راح كأس الخليج، كأس آسيا، ثم البداية المتعثرة في تصفيات كأس العالم، ألا تعتقد أن الذكريات دي في حد ذاتها هي عائق أمام رينار؟ أكيد. بمعنى هو ما عرفش يلعب الجيم ده أمام اليابان في سايتاما، بس لعبه قدام الأرجنتين في ظروف أخرى. يمكن مش هنقول أن في فرق كبير في اللاعبين، بس في ظروف أخرى. يعني وانت رايح 2022 كأس العالم، سلسلة الإحباطات اللي تلت 2022 ما كانتش لسه حصلت خالص. فانت في وضعية مش مثالية بس أفضل شوية. لأن أنا ساعات بحس أن الضغط على المنتخب السعودي باعتبار أن مفيش فرحة بقالنا مش عارف كام سنة، أحيانا ده بيصعب الدنيا أكتر وبيخلي اللعيب إن في مواقف كده وانت قاعد بتتفرج دي مش إمكانيات، ده لعيب مش مركز أو مرتبك أو متوتر. أو يعني مثلا مباراة المغرب في لحظة كده اللي هو نواف بوش اللي هو عبد الإله العمري بيلف بالكورة وبعدين لعيب جه من ورا نواف بوشل، بقين عبد الإله العمري أهم حاجة عنده في اللحظة دي كان يبص لنواف بوشل مش إنه يتابع اللعيب. مش تصرفات حد مطمن، تصرفات حد مرعوب. يعني في سكينة على رقبتك اسمها الإخفاق، في سكاكين كتير متجهزة عشان وأنا خايف. في فرق إن أكون بلعب خايف من الهزيمة وإن بلعب عايز أكسب. أنا بحس أنا مش خبير قديم في الكرة السعودية، بس ساعات بحس إن الضغط الشديد ده بيصعب الدنيا على أي مدرب، بيصعب تماما الدنيا على أي مدرب، لأن في الآخر الأدوات اللي نازلين ينفذوا بيلعبوا مرعوبين خايفين. أنت عندك نجم الفرقة الأول بيتقال له أنت مش لعيب دولي أصلا، أنت ما جبتش بطولة مع المنتخب اللي هو سالم، وفلان ده أنت مش دولي أصلا، وفلان ده وأنتوا كلكم هتخسروا وأنتوا مش عارف إيه وأنتوا صعبة على أي مدرب. خد بالك أنا بستثني من هنا، مش بقول إن هي دي مشكلة المنتخب، لأن زي ما قلت لك مثلا حاجة زي الكرات الثابتة ما فيهاش الكلام ده، تعرف أو ما بتعرفش، أو على مش بتعرف تسجل، تعرف تشكل خطورة ولا ما بتعرفش، تعرف تمنع الخطورة في الكرات الثابتة الدفاعية أو ما بتعرفش. لكن في حاجات تانية أنا ساعات بحسها اللي هي التفاصيل التي تبني مش النتيجة ولكن الأفضلية في المباراة. أنا بحس إن اللاعب السعودي في كتير من الماتشات المهمة والحاسمة والحرجة مش واثق، العكس. يعني مش حاسس إنه هكسب، أنا حاسس إنه هخسر. أنا بس مشكلتي مش عايز الخسارة تيجي مني أنا، مش عايز أبقى أنا عنوان الهاشتاج. مش متأكد هل أنا عندي حق ولا لأ، بس أشعر إن يعني أنت في فترة قصيرة حصل إحباطات كتيرة جدا، فترة محدودة جدا، وكل فترة كان ليها بطل. يعني منشيني بالمناسبة، منشيني كان يعني فدى لعيبة كتير لما خد هو اللوم لوحده، هو فدى لعيبة كتير على علي البليهي مثلا. بس في كل مرحلة في لعيب هو فأنا عايز أنزل، أنا عايز أطلع سليم. يعني مش عايز اللحظة دي مع منتخب اللي هي في كاس آسيا أو تصفيات كاس العالم أو في كاس الخليج أو في كاس العرب أو أيا كان، مش عايز تكون اللحظة اللي تدمر مسيرتي. طلعني سليم.
مش عايز اكسب، انا خايف اخسر. انت حاسس كده ولا لا؟ هي منطقيه، وهي بسبب تتالي الاخفاقات. يعني يقال انه مانشيني يعني كان اوصى انه المنتخب في كاس الخليج الاخيره اللي قيمت في الكويت، وهي عاده البطوله اللي احنا مؤخرا ما نهتم فيها ابدا. حنروح نلعب افضل فريق ممكن، واحنا لازم نكسبها، لان هؤلاء اللاعبين لابد ان يفوزوا بشيء بالضبط، علشان حاله الاحباط وهذه وهي عشان تغير. يحب المكسب. فرحنا وقدمنا بطولة من الأسوأ. نفس الكلام صار في كأس العرب، إنه هذه البطولة إحنا مرشحين وإحنا مفروض إنه في وضعية أفضل من غيرنا إلى آخره، بس إنه إحنا ما كسبنا. فكانت أنا بالنسبة لي لحظة الخسارة من الأردن هي لحظة كذا، يعني ودك كذا إنك تثبت الشاشة كذا، تجمد المشهد وتتأمل وتحاول تسأل نفسك سؤال: اللي صار ليش صار؟ أنا ما أعتقد أنها كانت يعني مجرد هزيمة في مباراة وأنه كان ممكن لو الكرة دي تسجلت. لا، هم كانوا أفضل منك وأبدوا رغبة أعلى منك، وبالتالي النتيجة حتمية كانوا أنهم ما حيكسبونك. إلى جانب النقطة اللي أنت أشرت إليها دي، طب نقف هنا بس ثانية واحدة. إيه أقوى دوري في المنطقة؟ أكيد السعودي. في المنطقة العربية كلها من المحيط للخليج، تمام. واللاعبين دول لاعبين الدوري السعودي، صحيح. واللاعبين اللي بيلعبوا في بطولة كأس العرب هم لاعبين دوريات المنطقة، صحيح. اللي أقل من الدوري السعودي، صحيح. مش ده مش معناه إنك لازم تكسب، ممكن تخسر عادي. بس هل ده يفسر أو كافي لتبرير إن الفرق دي كانت أحسن منك في المباراة؟ أنت زي ما أنت بتقول كده عنده الرغبة أكتر، واثق أكتر، لأن ده اللي بيرجعني لنقطة إن الموضوع أحيانا في أسباب فنية، بس في سبب ضخم غير فني. صحيح. أنا بحسه وأنا بتفرج. النقطة اللي أشرت لها لأنه اللي هي موضوع الخوف من الإخفاق، لأن يعني شيء غريب بالنسبة لي إني شعرت أن ناصر الدوسري خايف 10 أضعاف خوف اللي أبدأ لما لعب أساسي في الهلال ضد ريال مدريد. بالضبط. طيب ليش؟ هو واثق إذا ما هو واثق في نفسه، هو واثق في الزملاء، وإنه إحنا حنلعب، وإنه هذا الهلال، وإنه هذا سافيتش، وإنه هذا نيفيز، وإنه وحتى لو كان هذا ريال مدريد. بينما في موقف زي هذا اللي أنا أبغاك يا ناصر تعطيني أفضل مباراة في عمرك، أدائك كان بهذا الشكل. علي مجرشي، نواف بوشر، كذا لاعب أدائهم كان سيء. قد يكون فعلا جانب. أنا ما عنديش كناصر في الهلال إخفاقات كتير وضغط عظيم يخليني أنزل المباراة دي متوتر. هو يخليني خايف وقلقان إن ده ريال مدريد، بس أنا مش حاسس إن رقبتي على المقصل. ولا أقل واحد فيهم عليه لوم. أنا هنزل ألعب. أنا هنزل ألعب، وخلفي العكس، خلفي تاريخ من الأيام اللي أنا ما كنتش فيها المرشح الأول لكني قدرت أعملها، ولكني والهلال قعد فترة طويلة بيحقق الدوري بس ما بياخدش آسيا لغاية ما جه الجيل بتاعي. صح. وأنا خدت آسيا، وأنا اللي سجلت الهدف اللي كان أنا ناصر الدوسري، بس أنا وأنا لابس تيشرت الهلال حاسس بشيء، وأنا حاسس لابس تيشرت المنتخب حاسس بشيء تاني. مش إني مهتم بالهلال أكتر من المنتخب. صحيح. بس أنا مساحة الاطمئنان اللي أنا حاسسها جوه الهلال أكتر، وممكن تقيس على يعني ممكن تاخد نفس لاعب بالذات الهلال، لأن الهلال هو أكتر نادي عنده رصيد من النجاحات الخارجية خارج المملكة. فالهلال بالذات، اللاعب السعودي بالذات جوه الهلال بالذات، في المباريات اللي بيواجه فيها فريق أقوى منه تشعر بقدر من الثقة لا يشعر به نفس اللاعب مع المنتخب في مباريات أمام خصوم أقل من المنتخب السعودي، مع إنه نفس اللاعب، عشان اطمئنانه مختلف. احنا هنا عندنا تاريخ شخصي او تاريخ جماعي، سوري مش شخصي، تاريخ جماعي كمجموعه مع بعض، من ان الظروف كانت ضدنا لكننا قدرنا. مش عارف الاتحاد كان فارق عننا في الدوري مش عارف بكام نقطه، بس احنا رحنا خدنا الدوري. بس انا نفسي لما لبست التيشيرت التاني معايا زميلي اللي هو معايا زميلي في الهلال، بس واحنا بالتيشيرت ده احنا رحنا كاس العرب، سوري رحنا الاول كاس الخليج ورحنا كاس اسيا واتهاجمنا واتقال علينا وكذا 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 وكذا. نسألكم السلامة، طلعني سليم. أنا مش حابب المكسب، أنا مش رايح شايف المكسب، أنا رايح شايف الخروج الآمن. أنا عايز أطلع مش متهم. أنا بحس إن ده صخرة كبيرة على صدر اللاعبين، صحيح، بتخلي ده برضو عشان أرجع أقول تاني، ده لا يعني إن مفيش مشاكل فنية، لأن المثال اللي أنت ضربته بتاع الكرة الثابتة ده ملوش أي علاقة بأي حاجة. الكرة الثابتة دي لحظة ثابتة تماما من الزمن، عندك سيطرة كاملة عليها كمدرب انك تطلعها بشكل جيد او ما تطلعهاش. ففي مشاكل فنية، بس انا بحس ان الموضوع مش بس فن. يعني اللي بيمسك المنتخب يقول لك ده لعيب ما يلعبش وده لعيب يلعب وده كويس، ولو كان نزل فلان مكان فلان. المشكلة اعمق من كده بالنسبة لي. المشكلة اعمق من كده. وش فيها يعني؟ لو الحياة صارت اسهل، لو اللي يهمك ويهتم فيك يكون لك حاضر،
لما الرعاية تصير لك أقرب لدرجة ما بيننا مسافات ولا بيننا مشاوير تضيع يومك وتسبب لك إحباط، ما بيننا متاهات ولا بيننا طوابير، ما بيننا إلا راحة بال. مع عيادة بوبا الرقمية ما بيننا إلا العافية. النقطة اللي أنت قلتها أنا أشوفها منطقية، وأقدر أضيف لها نقطة ثانية. اسأل نفسك سؤال: ما الذي سيغير في حياة لاعب الأردني لو هو فاز بكأس العرب؟ أو ما الذي سيغير في حياته لو هو كسب ذيك المباراة أمام السعودية أو ذيك المباراة أمام كوريا؟ كتير. سيتم اعتباره بطل قومي، قد يحصل على مكافآت مالية عالية، قد يحظى بفرصة السلام على الملك، أشياء كثيرة لن يمنحك هذا المجد إلا نجاح أنت تسويه مع المنتخب. وعلى رأسها وهي نقطة الأمان الأولى عند الإنسان، ودائما يبغى ماليا، يبغى يكون مرتاح وإلى آخره. السؤال هو: وش اللي بيعطي اللاعب السعودي الأمان والرفاهية؟ فوز مع المنتخب أم عقد مع النادي؟ لو عبد الله الحمدان فعل في كأس العرب ما فعله وش اسمه باولو روسي في كأس العالم في 82، لن يمنحه ما سيمنحه إياه العقد القادم اللي جالس يتصارع عليه الهلال والنصر. لأنه إحنا اليوم في دوري سعر اللاعب السعودي ارتفع، واللي صار بيأمن حياتك ويشكل حياتك ويعطيك الرفاهية هو العقد اللي أنت بتحصل عليه مع النادي. فبالتالي وش أهم بالنسبة للاعب؟ أنا هنا ما أقول إن اللاعب لا تنزع عنه الوطنية أو كذا، لكن هذه أشياء تتغلغل في داخله. بشر بالضبط. وتبدأ تفرق. يا أخي بعد المباراة في لقاء كان مع لاعب أردني قال: إحنا جايين عشان نحط روحنا ودمنا في المباراة، وزادت رغبتنا لما قبل المباراة جلسنا ويزن حفزنا اللي هو زميلهم اللي كان غايب عن المباراة. رجل يتحدث عن دافع كما لو أنه على الجبهة، مش نازل مباراة كرة قدم. هل هذا الدافع اليوم موجود عندك؟ لا. هذه واحدة من مشاكلنا. هل بدون الدافع هذا ما نقدر نفوز؟ لا، نقدر نفوز. ليش؟ لأنه هذا ما ينطبق اليوم على لاعب كرة القدم. أنا بختار مثال أعتقد أنه قريب لنا، ما يحدث مع لاعب كرة القدم الفرنسي. هو ما عنده الولاء طبعا لاعبنا أفضل، لاعب السعودي عنده ولاء لأنه هو يعني هو مواطن، بينما هذا هو يشعر أنه أنا جاي من مكان ثاني، وأنه لأنه والدي هاجر وأنا ولدت. وفي أشياء كثيرة في البلد في فرنسا لا يتم تذكر موضوع مبابي لما تدخل في قضية سياسية في موضوع برلمان وانتخابات، أنه يا تعتبرونا مواطنين من الدرجة الأولى زي لعيبة الكورة زي يا ما تعتبرونا. يعني في ناس كثير قالوا إحنا بنبقى فرنسيين لما بنفوز بكأس العالم. بالضبط. فهو منتخب عنده هذه التعقيدات الكبيرة جدا. وفي كأس العالم 2010 ظهرت المشكلة وطفت على السطح وصار كل اللي صار. بس المنتخب هذا يكسب، والمنتخب هذا ينافس على الرغم من وجود هذا بس أنت عارف المنتخب السعودي شبه مين أكتر؟ إنجلترا. ليش؟ دوري قوي. إنه عشان قصدك إنه لاعبين كويسين بس إرث ضخم من الإخفاقات تقدر تحسه. بس لسه ما تجاوزها. إحنا ودنا بنموذج تجاوزها يعني. لا تجاوز إخفاقات. أنا قصدي هنحاول نوصف المشكلة. إحنا لا لسه عايزين إحنا عايزين نعدي نركب الجسر نعدي الناحية التانية، بس إحنا لسه واقفين الناحية دي. منتخب إنجلترا لما تيجي تشوف مثلا الفاينل مع إيطاليا في يورو 2020 اللي اتلعبت 21 ضربات الترجيح، لا أنت حاسس، أنت قادر تحس في جدار كذا إن الطلاينة مش واثقين، بس واثقين أكتر، مش واثقين تماما. أنت تحس إن المنتخب الإنجليزي كل لعيب حاسس أنا مش عايز أبقى أنا الغلاف بكرة أكتر من أنا عايز أخد البطولة. أو أنا حسيت، طبعا إحنا كل ده بنتكلم عن حاجة شعورك انتنجبل، حاجة غير ملموسة. أنا مش عايز، وعلى فكرة ده اللي حصل. كمية عنصرية خدها ساكا لأنه ضيع، وكمية، وخد بالك البريطانيين عموما هم ناس نيجاتيف، هم ناس يعني حتى كم مرة جالي لينيكر بيتكلم في النقطة دي، قال لك جزء كبير لا ما كانش بيتكلم في النقطة دي، كان بيتكلم في نقطة تانية بس على الهامش كده. قال إحنا ما بنحب الإنجليز، ما بنحبش النموذج الناجح جدا اللامع ده. يعني بالمناسبة ده واحد من أهم أسباب مشكلة الإعلام مع جود بيلينغهام، إن إنجلترا ما بتطلعش اللعيب اللي هو عامل كده. لو تاخد بالك النماذج الإنجليزية الكبيرة الناجحة أو الأقل نجاحا ما فيهاش النموذج اللي عامل، ما فيهاش إريك كانتونا نفسه تم تقبله إنه فرنساوي، مش لكن النموذج ده مش، هم نيجاتيف شوية، هم نيجاتيف أصلا.
فالنيجاتيفيتي دي كمان بتروح للمنتخب اللي ما خدش حاجه من 66 انا حاسس ان دي حاجه شبيهه اللي هو سلسال طويل، لا عكس ريال مدريد. ريال مدريد اللي هو صباح الخير كلام عندنا فاينل شامبيونز ليج في الويك اند الجاي، خلصوا ونيجي. التراكم ده من اللحظات الايجابيه اللي بيخليك قاعد مستني اللحظه الايجابيه الجايه، والعكس تراكم اللحظات السلبيه اللي بيخليك تقول انا مش عايز ابقى انا في الغلاف. يعني احنا جايين للحظه السلبيه رايحين لها، بس اتمنى ما ابقاش انا اللي في الغلاف. انا بحس ان المنتخب السعودي قريب جدا من المنتخب الانجليزي. مش بقول صح. لان انجلترا بالمناسبه عندها واحد من اقوى السكوادات في العالم. صح. انا مش بقول انهم مش متشابهين في كل حاجه، بس في النقطه دي، في نقطه السلبيه دي. صحيح. بس انا ما ودي نقفل الموضوع بدون ما نتكلم عن وش لازم يصير او الحل. بالمناسبه في حاجه بس اللي في فرج وش لازم يصير. لو هنمشي رينار ونجيب مدرب في الدوري فهو انزاجي مش جيسوس خالص، لنفس الفكره بتاعت مانشستر يونايتد. هو المدرب ده كويس في ايه؟ اللعيب ده كويس في ايه؟ وانا محتاج ايه؟ انت رايح، طب ليش انزاجي بالذات؟ انت رايح كاس العالم تلعب جيم ديفنسيف اكتر. اوكي. يعني نبقى متفقين الراجل ده عنده درجه من الجرأه تصلح لان واحد يكون بيدرب في بطوله هو عنده السكواد الافضل او تاني افضل، مش اقل من كده. بيلعب كره مخاطره جدا. جيسوس طبعا. جيسوس هو راجل محتاج يكون بيدرب الفريق الافضل او تاني افضل عشان هذا القدر من المخاطرات يمشي معاك، ويحتاج يهاجم. ما هو ده جزء من المخاطره والدفاع المتقدم واللعب برتم عالي. بقى الرتم اللي بيلعب بيه جيسوس بيفترض ان انا اقوى منك بدنيا. ان انت عاده، انا يعني اسلوب جيسوس عشان ينجح بشكله الامثل لازم يكون افضل منك بدنيا، ولازم يكون سكواد كافراد، لانها هتحط في مواقف فرديه كتير بالذات في الدفاع ان انا تمام. انزاجي هو المدرب الاكمل او مش الاكمل، الاقدر على ازاله الفوارق بينه وبين الخصوم. فلو رحنا لان انا شفت النموذج ده، انا شفت الاقتراح ده مسكت في شعري. يعني يا جماعه عايزين، احنا رايحين لشيء استثنائي جدا. نقول لك طب ما تيجي نمسك مدرب من مدربين الدوري يبقى بيمسك المنتخب مع الدوري بما انه متدخل اكتر وبيقابل وبيشوف وبيعرف وبتاع لو رحنا لها، مش بقول يلا نعملها، بس طبعا انزاجي. انت تتخيل انه جيسوس نفسه كان مطمئن للفكره هذه وقال اني انا تفاوضت مع المنتخب وكان ممكن اقبل، بس انا ابغى ادرب بشكل يومي. جيسوس مش معيار. مش معيار. ما انت لو قلت تعالى هيقول لك اجي يا سلام ومكافآته بتاع يا سلام اجي. وبعدين لو فشلت في كاس العالم، ما انت برضو السنه اللي فاتت البطوله اللي فاتت خارج من الدور الاول، وكاس اسيا انت خارج، وكاس العرب عنده مليون مبرر في جيبه يطلعهم لك. هيعمل لك واحده انطونيو كونتي يعني ملهاش حل. بس انا بتكلم من وجهه نظرك انت، مش من وجهه نظر المدرب، لان وجهه نظر المدرب مش مهمه. مش مهمه في الكوره، مش مهمه في الاجراء الاستراتيجي. انا رايح كاس العالم العب ايه؟ انا رايح ادافع. انا عايز حد يقلل من وقع الافضليات الفرديه للخصوم. صحيح. مين افضل في حاجه زي كده؟ شوف انت وجهه نظرك عن انزاجي مقنعه، بس انا خليني احط اسم ثاني جنبه. احنا كنا قاعدين نحرج على مدرب الدوري بمزاج. لا انا بقول لو احنا الاثنين بنتكلم، لو وصلنا لهذا الاقتراح بتاع مدرب، انا مين الخيار الثاني اللي حقول يا يسله لي 3 أسباب. اولا علاقته الجيده مع اللاعبين، انا متاكد انه صار أشياء كثيرة في غرفة ملابس الأهلي، لكن دائما الرجل كان قادر على أنه يحتوي المجموعة ويخلي المجموعة ملتمة حواليه، وهذا أمر نحتاجه إحنا وبشدة. الجانب الثاني أنه رجل كويس في الكور الثابتة. صح ما عندنا رياض محرز ولا إيبانيز، قدر علينا أنه ما عندنا، بس يعني ممكن تمشي أمورنا. مصعب الجوير، عبد الله العمري، ولا وليد الأحمد، يعني سهلات يا خوي إذا أنت قادر. النقطة الثالثة أنه يلعب على ردة الفعل، وإحنا لازم أصلا نلعب على ردة الفعل. أنه يلعب على الكرة مع المنافس، وأنا حلعب على ردة الفعل ولعب مباشر أكثر وإلى آخره. خلينا نقول إن برنامج مرتضى اقترح 1 سيميوني إنزاجي 2، وإحنا جاهزين. أنا وياك جاهزين ترى. مش جيسوس، لو في طاقم مساعد تكفون مش جيسوس، مش لأنه مدرب سيء. بس بلاش نبقى مانشستر يونايتد. هو مش المدرب ده كويس ما تجيبه، مش اللعيب ده كويس ما تجيب. لا، كويس في إيه؟ وانت عايز ايه؟ انت عايز حد زي ما انت قلت يلعب على رد الفعل، حد يبقى عارف ان الخصم افضل مني فرديا فيلا، واحيانا جماعيا، فنحاول نقلل الفروق. بالضبط. وانت كمان لابد انك تكون يعني واقعي في اختيارك، لانه اصلا ما في وقت. تكلم امام الاسبوع فيفا في مارس في 2 مباراتين،
بعدين حيكون على الأكثر أسبوع أو أسبوعين قبل كأس العالم حيكون فيها معسكر اللي منه حتروح تلعب مباراة. بعدين كرة الرياكتيف، كرة رد الفعل، التحضير ليها أسهل بكتير من كرة الاستحواذ. فالمدرب مش هيبقى محتاج فترة طويلة قوي. يعني حتى إنزاجي نفسه مع الهلال في كأس العالم هو خير دليل على ذلك. يعني اللي أنا عايز أعمله كإنزاجي وأنا بروح ألعب ريال مدريد أسهل في التعليم، مش أسهل في ناخد نتيجة من مدريد. أسهل في إني أقول للعيبة إحنا هنلعب إزاي. أسهل بكتير من إني أروح أقول لهم يلا يا جماعة نسيطر ونخلق فرص هنا ونعمل مثلثات. وأنت شفت في كأس العرب الأخيرة الكرة الدفاعية اليوم قابلة فعلا للتعليم. أسهل في التعليم، أسهل بكتير في التعليم. أسهل حاجة مش سهلة، بس أسهل من إني يلا نسيطر على الجيم، إن ده بيتطلب قدر ضخم جدا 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 من التفاصيل. واحد من أفضل المدربين أنا بحبهم في العالم دي زيربي، لا يصلح للمنتخب السعودي النهارده، هو رايح كأس العالم يعني، هو رايح كأس العالم مش عموما يعني. بس خلينا ندور إحنا عايزين إيه قبل ما نقول هو المدرب ده حلو ولا وحش. أنا بكرهها الحكاية دي، مش كويس هاته وجيب. جيسوس الحياة كانت حلوة، خيار بالنسبة لنا غير مفضل. الحياة كانت حلوة قبل تعقيدات مرتدة يا أخي. كان الجناح جناح والمهاجم مهاجم والمدرب كويس، يجيب جول خليك في منطقة الجزاء اللي مطلعك، والمدرب الكويس مدرب كويس، سجل كام صنع كام، ده أحسن من ده. يناسبك ولا ما يناسبك، يركب ولا ما يركب. والله إحنا ما اخترعناهاش على فكرة، الحياة كانت سهلة على فكرة، إحنا ما اخترعناهاش. اتفرج على مانشستر يونايتد، اتفرج على مانشستر يونايتد. لا لأنه اليوم تدري أنا أقدر أقول إنه كلفة الغلط الخطأ صارت أكبر. كلفة الإيه؟ الخطأ صارت أكبر، لأنه مثلا أكيد إنه فيرغسون عمل قرارات كثير غلط في حياته، بس لما فزت بالدوري حيفوز في أرسنال، ولو تقدم على أرسنال بكم نقطة أنا أقدر أجيبهم مرة ثانية. اليوم تكلفة الخطأ مع قوانين اللعب المالي النظيف بتخرجك برا التوب 6 بالضبط، وممكن أحيانا توديك في داهية. يعني بس اللي عايزين نقوله بما انك قلت الكلام ده، هو احنا مش بنعقدها يا جماعه، هي معقده والله. ما كنتش تعرف يعني. في ناس تقول لك الجمله دي، انا بعتبرها جمله شديده كملوا انتوا الجمله يعني شديده املأ الفراغ. اللي يقول لك يا اخي الدنيا سهله وانتوا معقدينها. طب احنا معقدينها. انت بتشوف كم واحد بينزل في جهاز جوارديولا يحتفل معاه لما بياخد الدوري؟ طب هو معقدها ليه؟ ما هي سهله. كم واحد في جهاز اوناي امري، في جهاز ارتيتا، كم واحد؟ طب بيعقدينها ليه يا جماعه؟ ما هي سهله. طب الناس دي معقدينها، واضح انها معقده، مش احنا اللي معقدينها يعني. واضح ان هي معقده، بس الاسهل عليك ان اضحك عليك بجد. الاسهل عليك كمشاهد ان اضحك عليك. ابسط فكره، اغبى فكره، اتفه فكره، قصيره حلوه جميله بتاع هوب ده تك تك. والله تدري يلا ما طلع هيا خذ لك، ما طلع قصيده. الاسهل عليك اني اضحك عليك. الاسهل عليك اي وين عبد المجيد؟ بس وانا قاعد والله، وين عبد المجيد؟ وانا قاعد بص والله هي بوش رجل الخارجي وانا قاعد والله فعلا. الاسهل عليك ان اضحك عليك. انت دلوقتي لو يعني كنا قاعدين بنتكلم واحنا داخلين على فكره الواحد لو غير كاريره ويسيب كارير ويشتغل في كارير تاني والكارير التاني وبتاع. لو سالت حد انا غيرت كارير، لما تيجي تسالني ايه اللي حصل معاك، او انت حاسس ان القرار ده كان صح او غلط، في اجابه عندي، اجابه سينمائيه تستاهل بقك. تستاهل بقك. كل الرياح كانت ضدي، كل الناس حذروني، لكني كنت ورا حلمي. كافحت من ورا حلمي لغايه ما وصلت اجابه مختصره بسيطه صغيره هتاكل معاك. ولكن الاجابه دي لا تمثل اكتر من، هي حقيقيه بس هي لا تمثل اكتر من 10-15%. باقي كله بقى ظروف حصلت. صحيح. انا تاقلمت كويس في حاجات وما عرفتش اتاقلم كويس في حاجات. قرارات انا خدتها غلط بس بالصدفه مشيت، وقرارات تانية خدتها صح بس برضو بالصدفه كبرت. كميه تفاصيل، اجابه طويله جدا انت مش هتطيقها ولا تبقى عايز تسمعها، ممله للغايه. الحقيقه ممله جدا. لكن لو انا قلت لك انا وقفت في وسط مش عارف ايه وعملت ايه، نفس الكلام. تحليل الكره احيانا بيبقى كده. ايه اللي حصل يا جماعه؟ المدرب ده متدرب بس، خلاص شكرا، معاك تحليل اهو. حلو تحليل حلو تحليل ولا مش تحليل؟ طيب بعدين الكره سهله يا اخي، انتوا بتعقدوها ليه؟ متدرب اهو. بعدين يجي يقول لك مثلا يلا خلاص مش عايزين نعك في الكلام اكتر من كده. يعني انا بس الواحد ساعات بيسمع حاجات بيحس ان الامور صعبه يعني بتعب نفسيا. والله شوف الاسبوع الماضي كان حافل بالاشياء اللي ودك تعلق عليها، بس ما احب. انا بمسك التليفون 5 دقايق بحس ان انا لو لا بعد السجن بعد خروج المنتخب. بس انا ماني حابب انه يصير اوكي الراي فنجي نرد عليه فيصير الموضوع كانه
كأنه سجال ولا الواحد سمع آراء كثيرة من نوعية الآراء اللي دون الدخول شيلها من العلبة وافتحها ايوه دون الدخول في تفاصيل الأكل. اكتر رأي حيصل للجمهور هو الرأي المختصر، وكلما كان الرأي مختصرا كلما كان ناقصا. فالجمهور بيستقبل الرأي المختصر، بيفهمه بسرعة، بينشره بسرعة، بيبقى ترند. ولذلك لا تثق أبدا في الرأي العام في أي موضوع في الكرة أو في غير الكرة، لأن الرأي العام غير قابل على امتصاص غير الآراء المختصرة المبتصرة اللي هي الصغيرة دي، اللي حصل كذا عشان كذا. يعني ليه نجحنا؟ عشان فيه عبقري. ليه فشلنا؟ عشان ده ودنا في داهية. دي أسهل في الانتشار. فعشان كده الرأي العام عموما مبني على أفكار غبية، ولذلك كلما كنت ضد الرأي، كلما كنت مع الرأي العام راجع نفسك، لأن الرأي العام لا يبنى إلا من خلال آراء غبية، لأن الآراء الغبية هي الآراء اللي ممكن اختصارها واختزالها في كلمة أو كلمتين، بينما الآراء الحقيقية الأوراق البحثية زي ما قلت لك ما حدش بيقعد يقرأ ورقة بحثية، لكن الناس ممكن تعرف تقول لك ده أهي ما هي سهلة أهي. عادي أسوي مش عايزين نعك. عايز تسوي دعاية؟ تعمل دعاية مين؟ لو ليا أوكي. لا لي أنا. لا أعمل دعاية لي أنا. وأدعوك صراحة، لأنك كنت بعد إذا تبغى تسويها كتبت مقال على موقع 8 في نشرة الصفحة الأخيرة لماذا يفشل منتخبنا، فلعلها ما كانت نقول إن شاء الله يعني إنها ما كانت رأي ترند، ولا يعني كان فيها شوية تفصيل وتفكيك للمشكلة. فإذا أي واحد مهتم ممكن يقرأ. أي رأي. وأنا متشوق جدا لفكرة إني أقرأ مقالات لك، يعني ترى بسيط. أنا عايز الناس تاكل عيش بس مش عايز أقطع. لا بس فعلا كلما كان الرأي مفصل شوية كلما كان، مش هقول صح، قابل للنقاش. يعني أنت بتتكلم لغة أنا أقدر أفهمها. كلما كانت هي كده، أصل هو كده، عارف أنت أنشيلوتي تطور فينيسيوس. شكرا، حلو، شكرا والله كنتش أعرفها. شكرا. كلما كان الرأي مختصر كلما كان غبي، وكلما كان غبي كلما انتشر، كلما كون رأي عام. لا تستمع أبدا للرأي العام. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وبريحك مني خلاص وغيب عن عينك. حفظك الله في أمان الله. شكرا لكم وشكرا لمحمد الفوزان في إنتاج محتوى هذه الحلقة، منير عبد الله في التصوير، وفي الإضاءة ياسين الدهش ومحمد باسعيد، في إخراج البث المباشر حسن الأهدل، عدنان المنسف في التسجيل والهندسة الصوتية، في التحرير عبد الله عيسى، وفي الإشراف على التحرير محمد هاني، وفي التلوين أحمد سالم، وفي إدارة الإنتاج جميل عبد الأحد، وفي إدارة محتوى التواصل الاجتماعي عبد الله القرني، في إدارة البيانات محمد الويسي. هذا بودكاست مرتدة، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. نلتقيكم بإذن الله في الحلقة المقبلة.